السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نرحب بكل الملتحقين بنا. تفضل حكيم، تقدر تبدأ. يسلمك الحكيمة. السلام عليكم. اليوم هي التكملة الثانية للجزء الثاني الخاص بال préparation pratique au concours de résidanat. وانا اللي قلت للحكيمة تسميها la chronologie de la révision au concours de résidanat et les astuces clés de la préparation pratique au concours de résidanat، باه تنجحوا ان شاء الله وتكلاسيو مليح في ال concours de résidanat، spécialement concours de résidanat Constantine. بالنسبة لل concours تاع قسنطينه، هذا هو les mots clés، les astuces اللي لازم نقول لكم عليهم. La première fois حكينا beaucoup plus les sources تاع une partie importante et clé de le concours de résidanat. اليوم باذن الله نزيدو نكملوا les sources اللي يهمونا في une partie de chirurgie et le reste de la partie تاع ال médical، ومن بعد نقول لكم la chronologie de la révision، وشوا les fautes اللي ما لازمش نطيحوا فيهم، وشوا les temps اللي لازم نزيدوا فيهم le rythme، قداه لازمنا يكون le rythme باه نكونوا efficaces وننجحوا ونديو ال concours. هادو كامل تساؤلات، ونخليو من بعد مساحة للحكماء باه يبوزيو les questions اللي في بالهم، لعل وعسى اننا نجاوبوهم عليهم de façon pratique. حبسنا la dernière fois، حكينا على les sources تاع l'orthopédie gynéco، وخليت ال viscéral هي ال deuxième partie تاع la séance de préparation au concours de résidanat، على جال لانه فيها تفصيل شوية. شوف معايا مليح. بالنسبة les cours تاع la gastro، انا قلت لكم الحكماء، اني chaque fois نعاود ونقول باللي اما الناس بزاف اللي حابين ينجحوا بصح ما على بالهمش كيفاه ينجحوا. لو كان ما تكونش logique، les sources يكونوا logiques بناء على واش كاين في ال concours من قبل لسنوات طويلة، لكن مستحيل تطيح في الشيء صحيح وتتعامل تعامل صحيح باه تنجح. الدليل انه بزاف كاين من اللي مهمش من قسنطينه، جاو من سطيف ومن عنابه، كنا الحمد لله en contact حنا معاهم ونعتنا لهم كيف يمشي وكذا، ونجحوا كلاساو في ال concours تاع ال résidanat تاع قسنطينه، مع انهم jamais فوتوا تاع ال cycle في قسنطينه. هذه الحاجة الاولى. خليني من خلال la gastro نوضح حوايج خلاف. بالنسبة la gastro-chirurgie، لانه la gastro-médicale كنحكيو عليها في ال médical. بالنسبة la gastro-chirurgie الحكماء نقسموها لثلاث اجزاء. كاين des cours exclus، ما كان لها تشوفهم، ما عندهم حتى معنى بالدليل والاثبات، وغادي نقول لكم عليها. كاين des cours لازمنا نشوفوهم من ال KB ECN KB. علاه؟ لسببين. لانه les cours هادو ال détail تاعهم تاع ال prise en charge، وال détail تاعهم تاع ال complications، وال détail تاعهم تاع l'évolution، و les particularités تاع ال tableau clinique، و les signes directs indirects بالنسبة l'imagerie، وال détail تاع l'imagerie كامل كاينين الا في ECN KB ويسقسيو عليهم في ال concours، بصح ما كانش بالنسبة les cours تاع ال cycle. وكاينه une partie لاباس بها لازمنا نقراوها من ال cours تاع ال cycle، لانها متعلقه بالحوايج اللي كاينين بزاف في la pratique ويحطوهم les profs تاعنا في les polycopes تاعهم، باه من بعد تلقاهم في ال concours de résidanat. بالنسبة les cours exclus، عندنا cancer du foie. Cancer du foie ما عنده حتى معنى، ما جا عليه حتى سؤال. Cancer du foie منذ بداية ال concours de résidanat في جميع les formes تاعو، الا سؤال واحد في سنة 2011 sous forme de QCS. وبالتالي ال cancer du foie ما عنده حتى معنى، ما تطلش عليه، ما تشوفو ما والو. Les cas تاعو ما كانش، les cas تاعو ما كانش خلاص في la pratique courante. عندنا يقول لك واحد tumeur du foie بزاف، tumeur du foie métastatique secondaire، اما cancer du foie primitif اللي حاطينه cours في la gastro، او هذا ما عنده حتى معنى. ال cours deuxième هو ال cancer intestinal، ماشي cancer colorectal، parce que c'est un cours très important وهو fait partie من les cours principaux في ال concours de résidanat في ال partie viscérale، لانه يبوزيو عليه des cas cliniques بزاف، خاصة بالنسبة les conduites thérapeutique، ويجي sous forme de plusieurs tableaux بعد نقول لكم عليهم. ال cancer intestinal هذا exclu من ال concours de résidanat. الحاجة الثالثة ال cancer de la vésicule biliaire، هذا cancer rare voire exceptionnel، ما عنده حتى معنى في ال concours لانه في la pratique courante تاعنا ما كانش. الحاجة ال quatrième ال kyste hydatique de poumon، ماشي kyste hydatique de foie، ال kyste hydatique de poumon. هذا cours مكتوب في la liste اللي حاطينها هما exhaustive تاع les cours، هذا ما عنده حتى معنى. وبالتالي كاين quatre cours ما كاين تشوف مع الحكيم لانهم دخلوا في الثقافة العامة، ما عندهم حتى معنى. Cancer de vésicule biliaire، cancer du foie، cancer intestinal et kyste hydatique de poumon. بالنسبة les cours اللي لازمنا نشوفوهم من l'ECN ولا من ال KB ECN. لازمنا كاين des cours لازمنا نشوفوهم من تم على جال ال détails اللي فيهم واللي كاين من بعد في ال concours des résidanats نلقاوه في les cas cliniques ولا في QCM. الحاجة الاولى هي ال bloc biliaire، ال bloc biliaire اللي فيه ال cholécystite aiguë وال lithiase des voies biliaires principales، وفيه ال lithiase vésiculaire asymptomatique، وفيه ال pancréatite aiguë، وفيه l'angiocholite. Cholécystite، lithiase des voies biliaires principales، lithiase vésiculaire asymptomatique، ال pancréatite aiguë et l'angiocholite. هذا ال cours تاعو كامل من le C1 KB، لانه ال détail تاع la prise en charge وتاع les examens complémentaires، la hiérarchie تاع les examens complémentaires devant telle ou telle pathologie من pathologie biliaire كاين الا في ال KB ECN، ويفيدكم بزاف بزاف في ال côté pratique. كيما les indications تاع sphinctérotomie endoscopique في ال pancréatite aiguë، كيما les indications تاع كيفاش نديرو traitement chirurgical وكيفاش ما نديروش traitement chirurgical، وكيهم les pathologies يمدنا des complications graves وين اللي ما يمدوش. هذو كامل كاينين في le C1 KB، لازمكم تشوفوهم من تم، تطبعوهم وتقراوهم من تم. الحاجة الثانية اللي نلقاهم من le C1، parce que قلنا les cours exclus كذا في les cours تاع le C1. الحاجة اللي نلقاها ثاني من le C1 KB هي ال cours تاع ال cancer colorectal، مع انه طويل في ال KB انت لازمك ت résumer ال cancer colorectal تاع ال KB، لانه فيه les facteurs de risque détaillés وما همش détaillés بالنسبة les cours تاع ال cycle، ويسقسيو على les facteurs de risque بزاف surtout les syndromes génétiques. والحاجة الثانية اللي مهمة تما هي les différentes formes cliniques. والحاجة الثالثة اللي تهمنا بزاف فيهم كامل هي ال prise en charge تاع cancer colique et cancer du rectum. بالنسبة لكم نتوما ال détail تاعهم كاين الا في الكتاب تاع le C1 KB، وبالتالي cancer colorectal من تم. الحاجة الثالثة اللي نلقاها من le C1 هي l'ictère. L'ictère beaucoup plus c'est un cours تاع des étiologies وم détaillés les étiologies شوية. Les étiologies كاين obstacle mécanique، tumoral، infectieuse، les différents types تاع l'ictère م détaillés في le C1 KB، parce que ال cours تاع ال cycle ناقص وناقص بزاف، même سنة 2020 2021 ناقص بزاف. الحاجة اللي بعدو اللي تلقاوها من le C1 KB هي l'hernie inguinale et crurale. L'hernie inguinale et crurale، هذه l'hernie هي تلقاوها ثاني من le C1 KB، لان ال tableau clinique حاط تاع l'inguinale وحدها، تاع ال crurale وحدها، différence تاع les tableaux cliniques، différence تاع les complications، وين les urgent وين ماهيش urgent، وين signes directs و indirects، و les différentes formes cliniques تاعها تاع l'hernie. هذه l'hernie inguinale et crurale. بالنسبة ممكن تسقسيوني l'hernie abdominale et ses complications تاعهم ما دخلش في ال concours، حتى ويقول لكم باللي مكتوبة ما عندها حتى معنى في ال concours. اللي يهمنا هي l'hernie inguinale crurale اللي يجيبوها généralement sous forme d'un tableau تاع l'occlusion intestinale aiguë كيما داروها في سنة 2018 في clinique numéro 4 ولا 5. اذا l'hernie inguinale، l'ictère، ال bloc biliaire، ال cancer colorectal، هادو كامل نشوفوهم من le C1 KB. نجيو لل partie اللي بعدها هي اللي خاصة ب les cours تاع اللي نشوفوهم من ال cycle. عندنا des cours bien précisés محال تخالفهم لانه فيهم ال détail. L'abcès du foie، abcès du foie، les cours اللي موجودين في ال cycle كامل ناقصين. ال cours المخير تاع البروفيسور نيبوشا، بروفيسور نيبوشا، هذا ال cours او تلقاوه في الموقع الاول، فيه 11 pages تاع هذه ال prof. ومن الحاجة المليحه فيه بزاف انه les indications thérapeutiques devant les abcès hépatiques، وقتاش نديرو l'abstention thérapeutique، وقتاش traitement médical، وقتاش traitement chirurgical، وقتاش drainage par voie chirurgicale laparotomie، وقتاش drainage يكون écho-guidé. هادو كامل ال détails تاعهم و les complications و le terrain favorisant و les étiologies تاعو، هادو كامل موجودين في cours البروفيسور نيبوشا اللي هو ال cours référentiel بالنسبة l'abcès du foie في concours de résidanat، و les questions اللي جاو عليه l'abcès du foie surtout في 2014 و 2015. تلقاو الاجابة تاعهم كامل في cours تاع البروفيسور نيبوشا. هذا بالنسبة l'abcès du foie. بالنسبة l'occlusion intestinale aiguë، تقراو ال cours تاع مسيو بن سي حمدي وتروحوا تزيدوا شوية من ال cours تاع le C1 KB، بصح la base هي ال cours تاع مسيو بن سي حمدي. بالنسبة لل cours تاع l'appendicite aiguë، كاين ال cours تاع مسيو بوسنه هايل، même ال cours تاع مسيو بن سي حمدي هايل ثاني، لكن انا نخير ال cours تاع بوسنه. تاع مسيو بوسنا بالنسبة l'appendicite، l'occlusion monsieur حمدي، l'abcès de foie professeur نيبوشا. الحاجة ال quatrième اللي لازمكم تكونوا على بالكم بها هي بالنسبة لل cours تاع cancer، le cancer de l'œsophage et de l'estomac. هادو ال meilleurs اللي ملاح تاع مسيو بوسنا، cancer de l'œsophage et de l'estomac، هادو في زوج تاع مسيو بوسنا هايلين مديطايين فيهم prise en charge، فيهم واش لازم تحتاجوه في ال concours de résidanat، œsophage et estomac. بصح في l'œsophage كيما في الحكاية تاع l'occlusion intestinale تزيدوا شوية من الكابي بالنسبة ل l'œsophage، لكن ال cours الاساسي تاعكم هو شنو؟ تاع مسيو بوسنا، cancer de l'œsophage، cancer de l'estomac. هذه بالنسبة لل viscéral. داك ممكن يسقسيني واحد يقول لي pathologie anorectale، ال pathologie anorectale تطلعوا عليها beaucoup plus sous forme des informations خفاف. انا ليا بوزاو هذه question في 2019 quelques QCM، تجاو تهزو cours خفيف هكذا، اي cours مهما كان تلقى tableau clinique شوية ولا conduite thérapeutique شوية وخلاص، لكنه ليس cours اساسي بالنسبة لكم. les cours اللي يطيحوا des cas cliniques، مازلت ما كملتش سامحوني. l'hémorragie digestive، l'hémorragie digestive تقراو ال cours، ما كاين cours تاع مليح، بصح ال cours اللي تشوفوه ويديتاي ويفصل لك بين ال haute وال basse، les étiologies، conduite à tenir، pratique devant hémorragie digestive soit haute soit basse، هو كتاب cours تاع لوسيان كابي. هذا تانيك لوسيان كابي بالنسبة l'hémorragie digestive. يبقى les cours اللي يهمكم نتوما يجيو sous forme de cas clinique، هما احتمال تاع انه قداه cours ممكن يجي cas clinique، لكن الاساسي بالنسبة لكم لازمكم تميتايزيو ال pathologie biliaire بها بتاع ال détail، تميتايزيو les urgences، occlusion et appendicite et hernie وين كان يشبه لبعضها، و l'hémorragie digestive. هذا هما اللي généralement يضاع عليهم هما ويبداو بهم. مثلا cancer colorectal يبداو ب l'occlusion، وبالتالي les thèmes اللي يهمونا في cas clinique hémorragie digestive، les urgences، occlusion، appendicite. وفي les cancers اللي يهمنا بزاف cancer colorectal هو الاول، ثم cancer l'estomac هو الثاني، ثم cancer d'œsophage هو الثالث. تقول لي cancer d'œsophage جا خطره واحدة في سنة 2019، اما ال cancer colorectal، cancer l'estomac، surtout cancer colorectal جا في plusieurs، جا في 2016 وجا في 2017 وجا في 2014 وجا في 2012. سقساو عليه هادو كامل. الحكيم ما كاينش عندهم سؤال على gastro باه ما نكونش مديطايي ونفوت جزئيا؟ كيف الحكيمة؟ لا حكيم، ما كانش des questions على ال gastro، كاين برك des questions كيف يقدروا يكونتاكتيوك. واضحة القضية تاع ال gastro باينة بالاساس، قلت لكم les sources بال détail على بالكم بها كيفاه. هي ça va. Normalement سينا حتى cours. Oui normalement هادو هما. راني حافظهم في دماغي على كل حال كامل. هادو هما les cours اللي يهمونا حنايا. ننتقلوا بعدها لل médical، نهزو parce que ال médical فيها détail خفيف شوية ماهوش اللي يتعب بزاف. قلنا la gastro باه نلخصوها، عندنا 3 catégories: les cours exclus، abcès de foie، cancer de la vésicule biliaire، abcès kyste hydatique de poumon et cancer intestinal. الحاجة الثانية هي حكيمة. قالوا لك les QCM في ال viscéral. خاش عندي la réponse question نجاوب عليها. قلنا هذا هو les cours exclus، معليش الحكيم، les cours exclus، les cours اللي يجيو من الكابي هما ال bloc biliaire، l'ictère، l'hernie وال cancer colorectal. Les autres cours راني سميتهم لكم يكونوا من ال cycle: abcès de foie نيبوشا، appendicite monsieur بوسنا، occlusion monsieur مسيح حمدي وزيدوا شوية من الكابي، وال cancer d'estomac، cancer d'œsophage مع مسيو بوسنا، مع انه في ال cancer d'œsophage زيدوا شوية من الكابي. يبقى لنا l'hémorragie digestive، hémorragie digestive الحكماء تلقاوها قلنا من الكابي. هذه بالنسبة la gastro، وهذا هو الاساسي لازمك ما تخالفوش الحكيم باه تلقى روحك مليح في la gastro وتجاوب. الدليل هذا دائما الدليل الفاصل بين الحكماء مش هو l'expérience personnelle، هو واش قاعد يجي في ال concours. تبع واش يجي في ال concours تلقى هادو هما الاساس، تلقى هادو les cours تجي في la gastro. La gastro يتمثل واحد 25 حتى ل 30 QCM من ال concours. بالنسبة les sources de QCM الحكماء تاع la gastro ام بزاف و largement suffisant. عندك MyQCM اللي تحلو à chaque fois تلقاو cours معين تحلو les QCM تاعو من MyQCM. الحاجة الثانية اللي تهمكم في les sources de QCM هي les QCM تاع ال cycle. كاينين بزاف تحلوا الشيء اللي داخل inclus في ال concours de résidanat. و la source الثالثة بالنسبة لكم نتوما QCM cas clinique هي ال résidanat en poche tome 2، واني من بعد نمدلو ليا الحكيمة تاع club اقاء باه تحطو لكم تيليشارجيوه PDF tome 2 تاع ال résidanat en poche، واحد الكتاب PDF يسميوه ال résidanat en poche. وال quatrième c'est ال concours de résidanat تاعكم تاع العوام كامل. اذا كاين quatre sources: ال My QCM، QCM de cycle، ال résidanat en poche et ال concours de résidanat. وهادو largement suffisants pour être prêt و pour être compétent باه تجاوب على les QCM و les cas cliniques يجيو في ال concours de résidanat concernant la gastro. نمشيو الان لل médical. حنا هضرنا على l'anapath luminaux، حكينا على ال chirurgie، non مازلنا في la chirurgie، ما نروحش ال médical. بالنسبة la chirurgie الحكماء مازالت لنا les urgences et l'urologie. بالنسبة l'urologie عندنا واش les cours؟ عندنا cancer de la vessie، وعندنا adénome de prostate، وعندنا lithiase urinaire، وعندنا ال rétention urinaire، وعندنا l'hématurie. هادو كامل نلقاهم من les cours تاع ال cycle تاع الدكتور شتيح. هادو les cours تاع ال cycle تاع الدكتور شتيح ملاح، سهلين، بسيطين وواضحين، و les conduites فيهم واضحين sur le plan pratique. Les QCM كيف كيف l'uronéphro، راح نحلو QCM تاع My QCM، ما قلال ما ماشي بزاف على كل حال، QCM تاع ال cycle et QCM تاع concours de résidanat، وهادو largement suffisants كيف كيف. بالنسبة les urgences واش عندنا؟ عندنا ال brûlures، حاو باين la ressource تاعو الوحيدة هي ال cours تاع مسيو جنان تاع ال brûlures. ال cours كاين l'ancien وال nouveau. انا بالنسبة ليا تلقاو ال cours ancien parce que plus détaillé على ال nouveau، لان ال nouveau ما فيهش حوايج بزاف. لازمكم تلقاو le cours ancien تاعو تاع ال brûlures. بالنسبة les urgences ثانيك trauma crânien. ال trauma crânien كاين deux cours، كاين ال cours تاع ال faculté de médecine Lyon، وال cours هذا موجود PDF في جوجل. هذا فيه ال détail كامل تاع l'hématome extradural، sous-dural، chronique، sous-dural aigu. كاين فيه des pages بزاف، بصح يمكن نتوما تلقاو les traumatismes crâniens، فيه l'embarrure، فيه les hématomes، les différents types تاع les hématomes et la conduite à tenir pratique devant l'hématome extradural، sous-dural aigu، chronique، و l'image واش نلقاو فيها، prise en charge واش هو، traitement médical واش هو، traitement en urgence وقتاش يكون، à différer وقتاش يكون، وقتاش نعاودو scanner. ال détail هذا كامل اللي يهمكم مليح في ال cas clinique تلقاوه الا في ال cours تاع ليو هذا. والله كاين cours تاع قسنطينه ancien، l'ancien cours تاع قسنطينه مكتوب باليد، كاين الفوتوكوبي تاعو بين الجماعة. لو كان نلقاو منين نجيب لكم الفوتوكوبي تاعو باذن الله نصوروه sous forme de photo ونحطوه في نمدوه الجماعة تاع club اقاء يحطوهم كان في la page. هذا بالنسبة les urgences اللي عندكم نتوما. نمشيو الان لل médical. ال médical بالنسبة لنا الحكيمات كاين قداه un cours. ال cours الاول قداه module، بصح les modules هادو نقسمهم chaque module كيفاه. نبدا بالنسبة لل module تاع l'endocrino. ال module تاع l'endocrino الحكماء كاين فيه شيء مهم بزاف وشيء اقل اهمية. حنا les cours اللي يهمونا بالنسبة l'endocrino كاين des cours نلقاهم من ال cycle وكاين des cours نلقاهم من d'autres sources. المهم في l'endocrino ال CAPI ECN ما عنده حتى معنى، وبالتالي les cours تاع l'hyperthyroïdie، l'hypothyroïdie، ال nodule thyroïdien، diabète، diabète diagnostic diabète، hypothyroïdie، hyperthyroïdie، nodule thyroïdien، diabète diagnostic، insuffisance surrénalienne aiguë، diabète insipide. هادو كامل les cours تاع مدام بن محمد. هادو من les cours تاع مدام بن محمد. بالنسبة برك لل diabète الحكماء كاين des complications aiguës، كاين des complications chroniques. بالنسبة لينا حنايا les complications aiguës الحكماء اللي هما l'acidocétose وال coma hyperosmolaire بالاساس، هادو لازم تشوفوهم من ال série Q. هادو لازم تشوفوهم. من الصيغي كي الحكماء. بالنسبة لنا قلنا l'hyperthyroïdie، l'hypothyroïdie، nodule thyroïdien، insuffisance rénale aiguë et chronique، diabète insipide، maladie de Cushing، l'acromégalie، هذو كامل تلقاهم تاع مدام بن محمد. بالمختصر المفيد، les cours تاع l'endocrino بالنسبة لنا حنا كامل من les cours تاع مدام بن محمد، sauf les complications aiguës تاع diabète، ال cours تاع مدام بن محمد. ولا les autres cours هما يسقسيو les complications aiguës تاع diabète، يجيوهم sous forme de cas clinique ولا sous forme de QCM. الاجابة تاعهم والله ما يتسعوا في les cours تاعها، لا تاعها لا تاع واحد خلاف. كاين les cours الاجابة تاعهم في ال série Q، la partie تاع les complications aiguës de diabète. اذا les complications aiguës تاع diabète نلقاهم منين؟ من les cours، من la série Q. هذه بالنسبة l'endocrino. Les sources de QCM تاع l'endocrino هما série My QCM، الحاجة الاولى. الحاجة الثانية QCM تاع ال cycle. الحاجة الثالثة ال résidanat en poche. والحاجة ال quatrième résidanat en poche tome 1، ونحط بال tome 1، بال tome 2، tome 1. وال quatrième هي résidanat، les QCM تاع concours de résidanat ولا les cas cliniques تاع concours de résidanat. هذه بالنسبة l'endocrino. قلنا l'hypothyroïdie، l'hyperthyroïdie، nodule thyroïdien، insuffisance rénale aiguë، insuffisance rénale chronique، syndrome de Cushing، diabète insipide، acromégalie. مازال نسيت l'hyperparathyroïdie، hyperparathyroïdie، l'hyperparathyroïdie. هادو كامل نلقاهم من مدام بن محمد. نعاودها ما تنساوش: acromégalie، insuffisance، acromégalie، diabète insipide، syndrome de Cushing، insuffisance rénale chronique، insuffisance rénale aiguë، l'hyperthyroïdie، l'hypothyroïdie et l'hyperparathyroïdie. هادو كامل تاع مدام بن محمد. يبقى لنا وش؟ يبقى لنا ال diabète، détail ال diabète، les complications aiguës تاع ال diabète. هادو لازم تقراهم من série Q. ال diagnostic تاع ال diabète، ال diagnostic لازم تقراهم تاع بن محمد. اذا ال diabète ينقسم الى قسمين: diagnostic نتاع مدام بن محمد، les complications chroniques تاع مدام بن محمد. اما les complications aiguës هما l'hypoglycémie، l'acidocétose métabolique و les comas hyperosmolaires، تقراهم من les cours تاع série Q. واضحة الحكيمة بالنسبة l'endocrino؟ Oui حكيم، حكيم، ما عطيناش les QCM تاع l'uro. L'urologie. بالنسبة قالت الحكيمة QCM، ال QCM تاع l'urologie اللي كاين ال My QCM، وهذا دائما موجود في جميع presque les modules، My QCM، وكاين l'hyper QCM، وهادو كامل les sources، ما تقلقوش، هادو كامل عندي مدهم. My QCM بالنسبة l'urologie، و l'hyper QCM، وال QCM تاع ال cycle، وال QCM تاع concours de résidanat. هادو هما les sources. بالنسبة ليا les sources تاع concours de résidanat من ناحية ال QCM كاينه ما شاء الله: My QCM، hyper QCM، QCM تاع ال cycle، QCM تاع concours de résidanat. بالنسبة l'uronéphro ولا نقول l'urologie لانها متعلقه ب la chirurgie. بالنسبة l'endocrino الحكيمة واضحه؟ واضحة. حكيم، برك على ال cours تاع trauma abdominal ما قلتلناش واش من source. Trauma abdominal fermé هاك. واش من source تاع ال cours؟ Trauma abdominal fermé، باه تكونوا على بالكم، soit في ال série Q soit في l'ECN ما عندهم حتى علاقة بينا، مع انه la conduite هي universelle، بصح الشيء اللي تحتاجوه في ال concours ما كانش فيهم نهائيا، اللي هي la conduite pratique. Traumatisme abdominal fermé كاين تاع العام اللي فات مليح، تاع اللي قبلو مليح. كاين واحد تاع مسيو خناوي، ما على باليش الا كان مازال كاين ولا تنحى، هو ال meilleur تاع مسيو خناوي. لما لقيتوش تاع مسيو خناوي هزو cours تاع العام اللي فات، باش السنة تاع العام اللي فات تاع traumatisme abdominal fermé، او نسيت الاسم تاعو شكون، بصح تاع العام اللي فات مليح، وتاع مسيو خناوي هو ال meilleur، لكن لقيتوه قراوه هو. حكيمه؟ Oui حكيم. بس فكرتوني في حكاية بالنسبة la gastro، parce que لازم قلت لك ننسى في la gastro chirurgicale، l'infarctus iléo-mésentérique ما هضرناش عليها. Oui. L'infarctus، زيدوها جماعة الحكماء، l'infarctus iléo-mésentérique تجي بزاف في ال concours de résidanat. جات في 2017 cas clinique numéro 3. بالنسبة لل gastro جات في 2018 وجات في 2019 وجات في 2016. عندنا l'infarctus iléo-mésentérique، ال cours ال meilleur فيه 10 pages. La page 9 9 pages ممليين وال dixième مقسومة على زوج، نص فيها ونص ما فيهاش. هذا من ال cours تاع مسيو خناوي، حكمه حكم ال traumatisme abdominal deux fois abdominal fermé. هادو في زوج نتاع خناوي، تاع l'infarctus iléo-mésentérique او تلقاوه او تاع السنة وموجود في الموقع الاول تاع 2020 2021. اما تاع ال traumatisme abdominal fermé، الا لقيتو تاع مسيو خناوي لقيتو، ما لقيتوش قراوه العام اللي فات مليح، فيه la conduite كامله. متفاهمين؟ D'accord حكيم. واضحة هكذا الحكيمه؟ Oui. قلنا على l'endocrino، دوك انا نروح نقول لكم على la cardio médicale قبل ما نجيو من بعد الوقت تاعهم، parce que نقولوا على الوقت تاعهم بعدهم. بالنسبة la cardio الحكماء، شوف la cardio كاين quatre cours مهمين يتعاودوا بزاف في ال concours ودائما يجيو، اكتبوهم هما الاولين. عندكم الحاجة الاولى ال péricardite aiguë، و la source تاعها بالنسبة لل péricardite aiguë، ال péricardite chronique. بالنسبة لل péricardite aiguë وال péricardite chronique constrictive، parmi les complications تاعها péricardite soit aiguë soit chronique. هذا cours مهم اساسي parce que كاين quatre cours مهمين. الاول هو ال péricardite aiguë chronique، وال source تاعو المخيه الهايله Siriki، même تاع ال cycle المحايد الحكا Siriki بالنسبة لل péricardite aiguë chronique. الحاجة الثانية l'endocardite infectieuse، هذا ال meilleure source اللي تجاوب فيها les QCM كامل، les cas cliniques كامل، هو ال Siriki. اذا ال péricardite cours مهم aiguë chronique نلقاوه في ال Siriki. L'endocardite infectieuse cours تانيك مهم بزاف لانه فيه deux tableaux تاع tableau aigu sur aigu و sur valve métallique و sur valve native. والحاجة الثالثة ونلقاوه مثلا من ال Siriki. الحاجة الثالثة اللي تهمنا تانيك في la cardio هو ال cours ال troisième اللي يهمنا هو l'IDM. و l'IDM الحكماء كاين هو في plusieurs sources. بالنسبة l'IDM ال cours تاع ال cycle مليح، وتزيدوا له quelques informations concernant les complications précoces et tardives من ال Siriki. اذا l'IDM كتلقاه تزيد cours تاع ال cycle وتلقى cours تاع ال cycle الحكامه بالنسبة l'IDM، وتزيد له شوية معلومات متفارقه في les complications، في ال prise en charge، في كذا من ال Siriki. هذا باه يكون ال cours تاع l'IDM كامل لانه فيه ال détail l'IDM و cours très important. اذا ال péricardite، l'endocardite et l'IDM. ال cours اللي بعدو اللي قلت لكم بالنسبة لينا حنايا مهم هو ال rhumatisme articulaire aigu. هو ال rhumatisme articulaire aigu، ال cours تاعنا هذا نشوفوه من ال cours تاع ال cycle اللي فيه هذاك 10 pages، او تلقاو فيه 10 pages ومكتوب بالكحل، ال titre تاعو بالكحل واضح ويجي متلاصقه الكتيبة بزاف في بعضها. ال rhumatisme articulaire aigu فيه واحد 10 pages بالحساب، وال dixième page ممليه حتى la fin تاعها. هذا ال cours هو تاع ال cycle. اذا endocardite، péricardite، IDM et rhumatisme articulaire aigu. L'endocardite وال péricardite من les QCM، من les cours تاع Siriki مهمين وهايلين وواضحين ومفصلين. وال cours تاع l'IDM من ال cycle ونزيدو شوية من ال Siriki معلومات خفافه كنلقاهم ناقصين. وحاجه ال quatrième rhumatisme articulaire aigu carrément من ال cycle، لانه في اللوسيان ما كانش وفي ال Siriki ما كانش، بحكم انه مازال كاين الا عندنا حنايا. بالنسبة les valvulopathies اللي هما ال rhumatisme articulaire، les valvulopathies اللي هما rétrécissement mitral، insuffisance mitrale، rétrécissement aortique، insuffisance aortique. انا بالنسبة لي هادو كامل عندك deux choix كي بعضهم، يا اما ال cycle يا اما ال Kabyle، وفي زوج ساهلين، في زوج فيهم كيف كيف، فيهم في زوج détails ملاح في زوج. سما تراجع لك للحكيم، لا ساعدتك انا ساعدني لوسيان، كاين اللي يساعدو ال cycle، الا ساعدك ال cycle هو مليح، les cours تاع ال cycle هايلين بالنسبة لل valvulopathies. والله لا ساعدك تاع هذاك سيتور تاع هذاك ال militaire، راح الاسم تاعو كيفاش يسميوه ال prof تاع ال militaire بالنسبة لل valvulopathies، او كاين على مستوى الموقع الاول والله دير من ال Kabyle directement. بصح les cours الاساسيين اللي يهموك هما ال quatre الاولين، هذوك هما الاساسيين بالنسبة لنا حنايا في la cardio. يبقى لكم في la cardio الحكماء ال troubles du rythme. ال troubles du rythme cours vaste وطويل. واش تقرا انت فيه؟ فيه زوج حوايج تقرا في ال troubles du rythme، يسقسيكم على هذا لانهم ال fréquents والموجودين في الواقع. Il faut pas تقرا ال troubles du rythme كامل بال détail، اك ما تجيب والو ما تشفاش. Troubles du rythme نقرا مع بعضنا. اول حاجة هي la CFA، fibrillation. Auriculaire، fibrillation auriculaire ولا l'arythmie auriculaire، la CFA، ونقراو tachycardie ventriculaire parce que très grave. Fibrillation auriculaire ولا la CFA، l'arythmie auriculaire، والحاجة الثانية tachycardie ventriculaire وخلاص. باقي trouble de rythme ما تشوفش معاه طول لانه ما عنده حتى معنى. يبقى لنا l'OAP. L'OAP بالنسبة لي انا ال cours ال meilleur هو ال KB، لانه يميزك بين l'OAP cardiogénique و l'OAP pulmonaire و les différents types d'OAP. والحاجة الثانية هذا من ال KB، l'OAP من ال KB. بقات لنا l'HTA، ال crise hypertensive، من les cours تاع ال cycle، وهما des cours مهمين بالنسبة لكم نتوما، surtout l'HTA يسقسيكم بزاف على ال classification. اذا بالمختصر المفيد، péricardite، endocardite cours مهمين ومن ال circuit، l'IDM cours مهم بصح نلقاوه من ال cours تاع ال cycle plus شوية من ال circuit، خاصة les complications prise en charge. الحاجة ال quatrième rhumatisme articulaire aigu، cours فيه des pages ومن cours تاع ال cycle. اللي جينا بعدو تاع les valvulopathies، les cours تاع ال cycle ولا تاع ال KB كيف كيف من ناحية المستوى، وتقدر تجاوب بهم في زوج. ال troubles de rythme نلقاو فيهم غير زوج برك، اللي هما tachycardie ventriculaire et l'arythmie auriculaire، la CFA. L'HTA، crise hypertensive، من cours تاع ال cycle، ويهمنا في l'HTA ال classification وال traitement، la prise en charge تاع chaque stade، اللي هما 4 stades تاع l'HTA. و l'OAP بالنسبة ليا cours تاع l'ECN هو ال meilleur، KB هو المخيار، لانه يفصل لك الانواع تاع les OAP وال prise en charge تاع chaque type. بالنسبة la cardio، les QCM تاع الحكماء ام يجيو من ال My QCM، يجيو من ال résidanat en poche tome 2، يجيو من l'hyper QCM، يجيو من ال QCM تاع ال cycle، ويجيو من ال concours de résidanat. سماها بزاف، انا باه نفهمك في النقطة هذه، او ماشي لازم تحل QCM كامل، تحلو maximum اللي تقدر عليه، ومهما تكون قوي محال تحل QCM هذا الموجود كامل. عندك My QCM بالنسبة la cardio، عندك hyper QCM، عندك résidanat poche tome 2، عندك ال QCM de cycle، وعندك ال QCM تاع concours de résidanat. بالنسبة la cardio الحكيمة واضحة. حكيم، l'insuffisance cardiaque. Voilà، l'insuffisance cardiaque. على قلت لكم فكرني، ممكن نسيت الا l'insuffisance cardiaque، هذا واش نسيت. Oui، normalement. Voilà، l'insuffisance cardiaque الحكماء، الطابي وال cours تاع ال KB. علاه؟ لسببين. واحد، في ال KB يديطايو l'insuffisance cardiaque droite، les signes cliniques تاعها وحداهم، و l'insuffisance cardiaque gauche، les signes cliniques تاعها وحداهم، و l'insuffisance cardiaque globale، يعني droite gauche، les signes cliniques تاعها وحدها، وال prise en charge détaillée هايل. وبالتالي l'insuffisance cardiaque عليكم على ال cours تاع ال KB، لانه فيه détail كامل، لكن ما حنش تركزوا عليه بزاف لانه ليس cours اساسي. للامانة ماهوش cours اساسي في ال concours. الدليل، يقول واحد تعطيني الدليل الحكيم، انت تقول اساسي مش اساسي، منين هذه؟ الاساسي مش اساسي علاه؟ لان l'insuffisance cardiaque في 10 من 2011 جيب سقساو عليها 5 QCM في اصل 10، بمعدل سؤال كل عامين. بانت الحكاية؟ Oui حكيم. بانت كيما الحكيمة واضحه، مانيش vitesse ماخي، مانيش vitesse. Oui حكيم، la source تاع troubles de rythme؟ Troubles de rythme، هي la source تاع troubles de rythme. انا شفت les QCM تاع ال cycle، لا عفوا، les cours تاع ال cycle، بصح بالنسبة لي troubles de rythme راكم تلقاو deux types، tachycardie ventriculaire ولا l'arythmie auriculaire، راهم في زوج الحكيمات من ال KB، parce que بال KB محطوطين وحداهم ومديطايين وحداهم. Les cours تاع ال cycle راهو خالو طايح troubles de rythme كامل، وبالتالي ما عنده حتى معنى. ال KB هو الاساس. هكذا الحكيمة؟ Oui حكيم، و l'embolie pulmonaire؟ L'embolie pulmonaire هي ساعات يحطوها في ال كيف يسميوه، في la liste، ساعات ما يحطوهاش. لكن l'embolie pulmonaire كي سقساو عليها من قبل، سقساو عليها 3 QCM من قبل، ما جابوش عليها cas clinique على كل حال. بصح اللي حاب يفهم l'embolie pulmonaire، هي l'embolie pulmonaire كاينه وحداها، thrombose veineuse profonde وحداها حاطينهم. نتوما تلقاو la partie تاع l'embolie pulmonaire الموجودة في ال KB، لكن جاكم طويل تاع ال KB، وان كان هو مليح. L'embolie pulmonaire، signe direct، indirect، signe radiologique تاع l'échographie trans-œsophagienne وتاع l'échocardio وتاع scanner avec injection de produit de contraste. هادو كامل. اذا كان لقيتو باللي l'embolie pulmonaire cours تاع le CEM طويل اللي فيه 12 pages بصح ساهل، قراو ال cours تاع ال cycle وزيدوا les classifications تاع l'embolie pulmonaire اللي موجودين في الكابي، surtout classification de Willis. فاهمين l'embolie pulmonaire؟ يا اما تقرا ال cours تاع le CEM كابي وهذا ال meilleur، لكن لقيتو بلي صعيب عليك وطويل وبزاف وعييك وما كاش الوقت، واللي قرا ال cours تاع ال cycle اللي كاين وزيد له من الكابي surtout les classifications، parce que ناقصين بزاف بالنسبة لل cours تاع ال cycle. متفاهمين؟ Oui حكيم. حكيم، STEMI et non STEMI non inclus. واش هو؟ Les cours STEMI et non STEMI. والله شوفوا بالتتبع les concours de résidanat ماهمش حاجة اساسيه. انا بالنسبة ليا كي تبعت ال concours، انا بالنسبة ليا لحد الساعة مهم non inclus، جا السؤال عليهم واحد فقط، فهمتني؟ كتسمع فيا الحكيمة؟ D'accord. وبالتالي بالنسبة ليا exclus، ما عندهم حتى معنى. شوف نقول لكم كاينه غلطه الناس ما حابينش يفهموها، اللي ما يفهمش الغلطة هذه او ما يديش ال concours كيما حاب، هي انهم يتبعوا titre واحد ça une fois في concours واحد ويبنيو عليه ال concours كامل. انا قلت لكم جا واحد سقساني قال لي هادو les cours اللي موجودين في ال programme ناقصين، قلت له الحكيم لا، كي جينا نعقبوا حنا قلت له الحكيم ستكمل حياتك المهنية بين الجلفه والاغواط، او الان خدام في الجلفه، لانه المفهوم تاعو كان غلط، حاط باللي هادو كامل قلال، ام هادو يحتاجوا وقت، بصح هادو هما الاساس. واحد كيجي ال cardio ي poser les questions لازم يحط l'IDM، لازم يحط l'endocardite لان يشوفها دائما، لازم يحط péricardite complications تاعها، باش تكونوا متفاهمين الحكمة في النقطة هذه. خلاص حكيم بالنسبة لل cardio؟ Oui. ننتقلوا بالخلاف. Oui حكيم. La neuro وحطوا قدامها plus plus plus. La neuro cours module اساسي جدا بالنسبة لل concours de résidanat. La neuro الحكماء هذه parmi les cours ال cliniques اللي مهمين، parce que علاه؟ لانه nombre تاع ال QCM تاعها jamais طاح على 7، دائما mais 7 و 10، soit يجي sous forme de QCM soit يجي sous forme de cas clinique. بصح تقول لي انت la neuro واش هما les cours الاساسيين في la neuro؟ نقول لكم les cours الاساسيين للحكماء في ال neuro باه تكون على بالك واش لازمك تشوف. بالنسبة la neuro الحكماء، اول حاجة هي maladie de Parkinson. هذا راهو cours اساسي اللي ممكن تسقساو عليه بزاف في concours de résidanat. كاين حتى les concours سقساو فيها 5 QCM على maladie de Parkinson كيما صاب 2014 وصاب 2019، les QCM الاولين اللي جاوهم على la neuro. وبالتالي بالنسبة la neurologie Parkinson cours مهم. Maladie de Parkinson انا ليا ال cours الاساسي تاعها اللي لازم تقرا منه هو ال série Q. علاه؟ لانه maladie de Parkinson في ال série Q ينعت لك les traitements d'entretien، les traitements de la crise، ويحكي لك على الخصائص تاع les traitements اللي قاعدين يسقسيو عليها في ال concours de résidanat. هذه بالنسبة ل maladie de Parkinson. الحاجة الثانية اللي لازمكم تقراوها l'épilepsie. L'épilepsie تقراو ال cours تاع بولفخاد لانه cours مهم فيه الحكايات على l'épilepsie partielle ولا généralisée، وال classification تاعها مليحة، les formes cliniques ملاح، بصح تزيدوا من le CEM الكابي في ال neuro حاجة وحده في l'épilepsie، تزيدوا les caractéristiques تاع les formes cliniques، les différentes formes cliniques. ويحكي لك les formes de Lennox-Gastaut et les formes de petite absence, grande absence, quelques caractéristiques cliniques ما كانش في ال cours تاع بولفخاد، لازمكم تريفيزيوهم من ال cours تاع كابي. كيف تخدم؟ تجيب ال cours تاع بولفخاد تحطو وفي chaque partie ناقصه شوية، surtout les formes، خليك من définition classification كامل ملاح. كي توصل les formes يحكي لك على chaque forme وحدها، كل ما تقرا forme لازمك تزيد بعض المعلومات من الكابي حتى يكمل لك ال cours وطيش عليك الكابي ما تحتاجوش. هذا بالنسبة l'épilepsie. اذا l'épilepsie الاساس من بولفخاد وتزيد معلومات في les formes cliniques من الكابي. بالنسبة للباركنسون هو ال cours تاع الكابي لانه فيه ال détails تاع l'examen clinique واش كاين les examens complémentaires. L'évolution et prise en charge thérapeutique لانه فيه détails. الحكيمة اللي قالت لي علينا باين الحكيمة باللي IDM ST positif ST négatif، راني فاهمك حكيمة. Oui حكيم. اللي سقساتني على قالت لك باللي هما les mêmes IDM، ماني على بالي باللي هما les mêmes IDM positif négatif، فهمتني. اما قاعدين يسقسيو على ST positif ST négatif، بالك خصاو عليها QCM وحده ولا زوج فقط، قلال جدا. هما قاعدين يسقسيو على l'IDM de façon complète، ما شغل يسقسيك enfin ST positif عندها الخصيه تاعها، ST négatif عندها الخصيه تاعها، هذه حنشوفهم كي تقراو الكود تاع ال cycle ولا تاع ال CABI. بصح هما ما يبازيوش على الحكاية هذيك، هما في ال cours تاع l'IDM اللي نحكي ال détail هذا، ال cours تاع l'IDM يبازيو beaucoup plus tableau clinique de façon générale، زعما ماشي les signes électriques ما يهمهمش. الدليل الحكيمة او حوسي في les concours de résidanat كان لقيتيه يسقسيك على les signes électriques باش تعرف est-ce que ST positif ST négatif، وال tableau clinique حكيت على ال tableau clinique de façon générale، و beaucoup plus يركزوا على les complications تاع l'IDM و prise en charge. سما deux points الاساسيين اللي يهمونا في l'IDM هما هادو هما، parce que ال cours تاعها طويل، يهمنا les complications ال prise en charge يسقسيو عليهم دائما. الدليل في سنة 2014 2015 2016 سقساو على ال prise en charge وحده، 2017 2018 سقساو beaucoup plus على les complications plus ال prise en charge. اما انه التفصيل هذا تاع ST positif ST négatif ويقول لك ال détail تاع chaque كل واحد وال prise en charge تاع كل واحد، non، ما يجيبو prise en charge de façon générale، ما يجيبوش ال détail تاعهم هذا ما يجيبوش. ان شاء الله تكون فهمتني وسام. انا عليها قلت لك من دابا الحكيمة ST positif ST négatif ما فاتنيش. بالنسبة la neuro نولي حكينا على الباركنسون وحكينا على باركنسون، قلنا الحكماء سقساتني ضك هذه لينا باركنسون من السيريكي CABI ما عنده حتى معنى، قلنا باركنسون من السيريكي. الحاجة الثانية l'épilepsie من تاع بولفخاط تاع ال cycle، ونزيدوا له في les formes cliniques تاع l'épilepsie نزيدوا له شوية من ال CABI باه يولي مليح وكامل. واضحة هذه. بالنسبة l'algie crânio-faciale، les algies crânio-faciales ما تشوفش خلاص مع ال cycle، لازمك تقرا تاع ال circuit parce que مقسمهم كامل. Les algies crânio-faciales تقرا تاع ال circuit. Les algies crânio-faciales داخله فيها ال névralgie du trigeminal وداخله فيها la migraine اساسيين، وبالتالي les algies algies crânio-faciales تقراهم ال circuit. اذا l'algie crânio-faciale من ال circuit، باركنسون من ال circuit، épilepsie من ال cycle ونزيدو له من ال CABI في les formes cliniques. واش يبقى لنا؟ يبقى لنا ال compression médullaire non، هذا ال cours تاع ال cycle. Compression médullaire non نقراوه من ال cours تاع ال cycle. كاين واحد مكتوب باليد مليح، وكاين واحد مطابي فيه على ما خانتنيش الذاكرة تاعي واحد ال huit pages، هذا كل مهم. راني جاي نحكي حكاية طويل بزاف هذه. ال compression médullaire non نقراه من ال cours تاع ال cycle اللي فيه huit pages. ال lombosciatique اللي هو l'hernie discale وال lombosciatique، هذا ال cours الحكماء نشوفوه من ال cours تاع ال cycle، كاين اللي فيه 9 pages وكاين اللي فيه 4 pages. حنا نقراو تاع 4 pages لانه خير من تاع 9 pages بزاف بزاف. وبالتالي ال lombosciatique و l'hernie discale و lombosciatique هذا ال cours نقراوه من cours تاع ال cycle اللي فيه 4 pages، parce que كاين واحد اخر فيه 9 pages. ال syndrome neurogène périphérique كاين cours مليح ما طويش بزاف اللي هو ال cours تاع ال CABI ECN. Syndrome neurogène périphérique يحكيك على ال polyneuropathie وال mononeuropathie وال multineuropathie، multinévrite، mononévrite et polynévrite، يحكي على les étiologies تاعهم. وبالتالي ال syndrome neurogène périphérique هذا نشوفوه في ال CABI او مليح وهايل وواضح وباين وسهل. حاجة ما قلتلكمش عليها ما مكتوباش ممكن في الواحد، ال Guillain-Barré، ال syndrome de Guillain-Barré هذا اساسي وسقساو عليه بزاف parce que هو ال neuropathie périphérique اللي هي الاساسية بالنسبة لكم نتوما. ال Guillain-Barré ال cours كامل نقراوه من ال circuit. كاين واحد ثاني خلاف اللي هو ال syndrome de queue de cheval، او وحده حاطينه وحده. Syndrome de queue de cheval نلقاو الكود تاعو ثاني من série Q. وبالتالي نعاودو نوليو algie crânio-faciale وداخل فيه وسطهم migraine من série Q، maladie de Parkinson كامل من série Q، épilepsie ال cours تاع ال cycle ونزيدو في les formes cliniques من ال KB، compression médullaire non لا هذا ال cours تاع ال cycle parce que تاع le CN ما عنده حتى معنى. Lombosciatique ال cours تاع ال cycle اللي فيه 4 pages. Syndrome neuralgien périphérique ال cours تاع ال KB ومديطاي فيه les étiologies. ال syndrome de queue de cheval ما مكتوبش في ال programme نلقاه من ال série Q. وال Guillain-Barré ال cours فيه 3 pages من ال série Q. ال syndrome myogène انا بالنسبة لي تقبضوا عليه من قبل 4 QCM، انا بالنسبة لي ما عنده حتى معنى، لو كان تقراه بزاف ما تشفاش مليح وما تجاوبش مليح. بالنسبة لل neurologie les QCM تاعها عندنا my QCM و presque les sources يشبهوا في ال médical بعضهم كامل. My QCM عندنا بالاساس ال QCM تاع ال cycle ومهم بزاف، حط plus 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 قدامه لانه قاعدين يعاودوا في بزاف حوايج تاع ال QCM تاع ال cycle. QCM my QCM، QCM تاع ال cycle هو الاساس، والحاجة الثالثة اللي غيزيدنا تاعكم وخلاص. هذو هما les sources مهمين بالنسبة في ال neurologie. Est-ce que الحكيمة كاين مشكل في الحكاية هذه؟ Non حكيم برك في l'épilepsie قال طويل بزاف. طويل بزاف. هو حنا cauchemar تاعنا l'épilepsie بحكم انه تاع بولفخاده طويل تاع كيف يسميوها تاع ال KB طويل. انا نقول لك واش في l'épilepsie ما تكسرش راسك في l'épilepsie. روح طول قال les formes cliniques classification كيفهم كلاسيين وينها générale وينها partielle. وقال الحاجة الثانية les caractéristiques des formes cliniques الاساسيين، كاين زوج تاع généralisées وزوج ولا ثلاثة تاع ال partielles les caractéristiques تاعهم. والحاجة الثالثة les caractéristiques médicamenteuses. هادو هما الحوايج اللي تيسقسيو عليهم، يسقسيك على ال classification تاعهم كامل، يسقسيك على les caractéristiques تاع les formes cliniques، يسقسيك على les caractéristiques تاع les médicaments utilisés في ال traitement تاع l'épilepsie. هذا واش نقدر نقول لكم الحكيمات بالنسبة l'épilepsie. وانا معتقد على بالي بلي ال cours طويل ويتعب، لكن كنت تركز على الثلاثة هادو ما يجيكش بزاف. مفهومه الحكاية؟ Oui حكيم. ما خيش سمعتوا ال détail تاع la neuro، هو ماشي كيما تعتقدوا في دماغك تهزبك، هو هذا هو la source الاساسية بالنسبة la neurologie. نروح نمشيو نمشيو la gastro médicale. شوفوا معايا مليح la gastro médicale، ulcère gastro-duodénal et les complications تاع l'ulcère، يعني l'ulcère les complications تاعها تاع ال prof بوتاعه اللي موجود في la gastro. Ulcère gastro-duodénal et les complications تاعها تاع مسيو بوتاعه اللي موجود في la gastro. الحاجة الثانية l'hépatite virale تقراو تاع الدكتور بومنجل، parce que l'hépatite virale فيها chronique و aiguë. L'hépatite virale تقراو تاع مسيو بومنجل وزيدوا les caractéristiques تاع ال B و C، quelques caractéristiques من ال cours تاع ال KB. و les caractéristiques هادو تلقاهم sous forme de tableau تاع الفيروس B والفيروس C. اذا تقراو تاع بومنجل وزيدوا له من ال KB les caractéristiques تاع les virus اللي موجودين في الجدول. هذا ما كان. اما la clinique والمشاكل كامل تلقاو تاع مسيو بومنجل تاع la gastro تاعنا مهمين وفيهم ال détail وفيهم الاجابة على الاسئلة كامل، و cours extraordinaire بالنسبة لل concours de résidanat. L'acide بالنسبة لل cours تاع l'acide تلقاو ال cours تاع ال KB لانه فيه ال détail تاع les étiologies وال détail تاع ال conduite à tenir. بالنسبة لل cours تاع cirrhose تلقاو كيما هو ال cours كي اسمه الشيء اللي لازم فيه كيما ال KB كيما ال cours تاع مسيو بوتاع تاعك نفس الحكاية، يا تلقاو تاع مسيو بوتاع يا تلقاو تاع ال KB، وفي زوج ملاح وفي زوج واضحين وفي زوج فيهم les étiologies مهمين تاع ال cirrhose ولا conduite à tenir في الحكاية تاع ال cirrhose. L'amibiase هو ال cours تاع ال cycle اللي موجود عندكم تاع 2019 2020 مليح، تاع 2018 2019 مليح، وتاع 2016 2017 مليح، كامل مليح. هز un cours منهم parce que l'amibiase يسقسيو عليها les questions essentielles اساسيين فقط، مع انها غابت في 2018 2019 ما بوزاو عليها حتى question. اذا l'ulcère gastro-duodénal complications l'ulcère monsieur بوتاعه تاع ال gastro، hépatite virale تاع مسيو بومنجل، l'ascite من ال KB لانه فيها les étiologies وال détail تاعهم بالنسبة لكم نتوما، ال cirrhose. يا اما تمسيبو تاعها يا اما تاع الكابي، parce que كيف كيف هو presque résumé الكابي عنده في تاعو ال polycope ولا l'amibiase et cours تلقاوه تاع ال cycle مليح، parce que السنة 3 ولا 4 كلهم ملاح وكلهم مفيدين، وانا هزيت واحد au hasard في العام تاعي وخايت عليه. هذه بالنسبة la gastro. Les sources de QCM كيما la gastro chirurgicale نفس الحكاية بالنسبة لكم نتوما. متفاهمين الحكيمة هذه الحكاية هذه؟ oui حكيم واضحة، مانيش rapide بالك راني rapide شوية. اها normal مليح. او باه نخلي المساحة parce que راح نقول معول نخلي مساحة وقت باه نقول لكم la chronologie كيف تتعاملوا مع ال concours خلال العام. بالنسبة انا خاصك نخلصوا parce que les cours تاع sixième année نكملوا عليهم مع بعضها. بالنسبة la psychiatrie، la psychiatrie كاين les cours تاع ال série كي ملاح وتاع ال cycle ملاح، بصح انا بالنسبة ليا تاع ال cycle، لانه les cours تاع ال cycle c'est vraiment extraordinaire، مخدومين ملاح هايلين. بصح حاب نقول لكم les cours الاساسيين عندنا حنا les névroses، عندنا les cours واش كاين؟ كاين névroses وكاين ال confusion mentale وعندنا ال bouffée délirante وعندنا trouble bipolaire وعندنا schizophrénie وعندنا les délires chroniques. Les cours هادو كامل اللي يهمونا حنا واش هما؟ يهمنا بالاساس ال bouffée délirante وال schizophrénie وال délire chronique، هادو اساسيين. ال bouffée délirante وال schizophrénie وال délire chronique هادو هما الاساسيين الثلاثة الاولين. Bouffée délirante، délire chronique و schizophrénie. تقول لي وين اللي جا عليه ال QCM بزاف في les concours كامل؟ في les concours كامل بالاحصائيات اكثر cours posaw عليه les questions هو ال délire de chronique، وبالتالي حط قدامه plus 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 الى ما لا نهاية، لانه ال délire chronique هو الشاف تاع les QCM و les cas cliniques اللي جاو كامل خاصين بال psychiatrie. Délire chronique، schizophrénie، bouffée délirante. انا بالنسبة ليا ال confusion mentale تخدموا لها résumé خفيف. ال névroses اخطيك منهم totalement ما تشوفهمش، اللهم الا كان عندك وقت. وال trouble bipolaire اقاو ال cours تاعو خفافي، لكن الاساسيين هما schizophrénie، délire chronique و bouffée délirante. Les QCM تاعهم اكيد ال QCM تاع ال cycle وال QCM تاع ال my QCM وال QCM تاع concours de résidanat. هذا واش عندنا متفقين بالنسبة لل psychiatrie؟ Oui حكيم، ما عندك حتى سؤال خاص بال psychiatrie. ام الثلاثة هذوك اللي قلنا عليهم الاولين هما الاساسيين، وتبع ال concours 2019 18 17 16 15 14 90% من الاسئلة جاو ما بين ال schizophrénie و délire chronique، quelques questions délire bouffée délirante، زوج ولا ثلاثة confusion mentale، واحد بالك ولا زوج trouble bipolaire. وبالتالي les cours نتاع ال cycle. بالنسبة ل délire chronique برك الا كان جاكم تاع ال cycle ثقيل مع انه مليح وتحبوا على ال résumé تاعو، روحوا قراو ال résumé تاعو من ال série Q اللي يجيه بالنسبة ليه ال délire chronique اللي parce que cours très important اللي يجيه طويل ويتعب تاع ال cycle يمشي قرا تاع ال série Q parce que يشبه تاع ال cycle وم résumé عليه. متفقين في ال psychiatrie؟ Concernant les الحكيمة QCM تاع ال psychiatrie. Oui يعني قلنا عليهم les cours تاع ال psychiatrie الحكماء، les QCM تاعهم هما ال my QCM وال QCM تاع ال cycle وال QCM تاع ال concours de résidanat. هادو largement suffisants parce que يعاودوا بزاف تاع ال psychiatrie، يبدلوا في les propositions شوية بصح تحس بلي ال QCM قاعد يتعاود نفسه، وتبع ال concours de résidanat تلقاها بالحكاية هذه هي. وبالنسبة لينا ال psychiatrie لازم تقراها parce que كيجيو عليها les QCM عادي كيما les autres modules، تعد module principal بالنسبة لنا، ما تكونش كيما تاخذش الحكم تاع les autres modules اللي قلال تاع 3 semaines. Psychiatrie هي بالك ال plus importante فيهم كامل. متفاهمين؟ Oui. بالنسبة لل pédiatrie، la pédiatrie الحكماء كاين des cours من ال série Q وكاين cours من ال cycle. نبدا بال rachitisme. ال rachitisme تلقاو ال cours تاع la série Q sauf traitement. Traitement لازمكم تاع ال cycle. تقول لي علاه؟ Parce que les signes cliniques اللي حاطينهم radiologiques cliniques ال détails تاع l'évolution هذا كامل كاين في ال série Q. ال rachitisme نلقاو في ال série Q ونزيدو في ال traitement تاعو prise en charge la conduite à tenir pratique thérapeutique la conduite à tenir thérapeutique نشوفوها من ال ال série من ال cycle، parce que حنا la conduite تاعنا devant le rachitisme في الجزائر و en France مش كيف كيف، وبالتالي كلش في rachitisme من ال série Q sauf traitement. لازمك la partie تاع ال cours تاعك تهزها تكوبي على الشباب المقص وتلصقها في ال série Q باه تقرا ال cours تاع rachitisme. الحاجة الثانية déshydratation aiguë، ال cours ال meilleur تاعها هو ال cours تاع ال cycle تاع الدكتور بومعزه، هذاك هو الهايل. ال malnutrition protéino-énergétique، ال cours تاع ال cycle الاول كانوا كاين deux cours تاع ال cycle، كاين واحد تاع وحده militaire واحد الاسم تاعها، وكاين واحد تاع ال CHU. نتوما لازمكم تقراو ال malnutrition protéino-énergétique ال détail تاعو اللي كيسقسيو عليه في ال concours من ال cours تاع ال militaire او موجود على الموقع الاول للدراسة في الجزائر. L'ictère néonatal، بالنسبة l'ictère néonatal الحكماء ما تقرا حتى cours même تاع ال cycle ضعيف، parce que التقسيم تاعو بالنسبة les ictères قل من 24 heures، قل من 7 jours، l'ictère persistant، هذا كامل موجود بال détail وتفهم مليح وب les valeurs biologiques تاع ال bilirubine totale conjuguée non conjuguée في ال série Q. وبالتالي ال cours تاع ال pédiatrie تاع l'ictère néonatal ال meilleur cours هو تاع ال série Q. ال vaccination او باين بلي cours تاع ال cycle l'actualité اللي تكون كاين في العام هذاك في 2020 2021، تهزو cours تاع ال vaccination تشوفوه من تم باه تشوفوا tableau de vaccinal كيفاه تبدل، وتلقاو les indications les contre-indications تاع ال vaccination. Les contre-indications soit relatives soit absolues. يبقى cours واحد اللي هو ولا deux cours maladie du cœliaque، هذا اللي هو في les diarrhées chroniques chez l'enfant. Maladie du cœliaque soit تاع ال cycle ومليح، soit série Q ومليح، كيف كيف كي بعضهم، même هما ما طواش في زوج وفيهم جميع المعلومات الخاصة بال concours de résidanat. بالنسبة ل maladie cœliaque اللي هي في ال concours في ال cours تاع ال cycle maladie cœliaque ما تلقاوش cours مستقل، تلقاوه داخل inclus في les diarrhées chroniques، parce que تلقاو مع allergie au lait de vache، تلقاو حوايج خلاف. Mais في ال série Q تلقاو ال cours تاع maladie cœliaque cours وحده منفصل في حد ذاته ومليح. ال polyarthrite chronique juvénile، هذا ال cours تاع ال cycle، تلقاو ال cours تاع ال cycle اللي فيه الله اعلم ما خانتيش ذاك ومتاكد 4 pages او فيه واحد 4 pages تاع 2016 2017 2015 2016، هاي تاع 2015 2016 parce que يجاو بعدو شوية ناقصين تاع 2015 2016. هذه بالنسبة les cours ال pédiatrie. حكيمة كاش ما كاينه حاجة ما فسنا عليها، enfin انا على بالي بلي cours هادو هما ما كانش حاجة ناقصه، لكن المقصود تاعي est-ce que استوعبوا بالنسبة les sources ما كانش شوية vitesse. Oui les QCM برك غنجي les QCM الحكيمة حبيت les cours خلاص هكذا. بالنسبة les QCM، les QCM presque نحافظوا على نفس الواحد. Les QCM عندنا My QCM هذاك اللي يمشي معاك في التليفون وفي ال PC تاعك. عندنا في الحالة تاع ال pédiatrie QCM de cycle، والحاجة الثالثة QCM de résidanat. هادو ثلاثة بزاف largement suffisants. الوقت pour les QCM بزاف وما يكونش كاين، تقدر تستفيدوا بصح ما كانش. تقدر الحكيمة على اللازم، انا حنحكي عليه في اللازم تاع ال pneumo، بصح خلينا نهضر على اللازم تاع l'enfant هنا وحده. Asthme de l'enfant سقساو عليه من قبل واحد 4 ولا 5 QCM. L'asthme de l'enfant تشوفوه، انا بالنسبة ليا تشوفوه parce que l'âge de diagnostic تاع l'asthme او دائما يكون في l'enfance. L'asthme كاين cours تاع ال cycle مليح، الاشكال فيه شوية انه ال classification تاعو شوية مخلطين وصعاب، لكن ال cours المهم بالنسبة لكم هو تاع ال cycle. الشتانه تاع 2018 2019 2019 2020 2020 2021 كامل ملاح، خيار واحد من les cours هادو شوفوه، لكنه ليس cours اساسي لانه يجيب بمعدل QCM كل عامين على l'asthme de l'enfant. استخصاصني على l'asthme بالنسبة لينا هذا non ما عندها حتى معنى. قالت الحكيمة ال bronchiolite ام سقساونا عليها من قبل. ال bronchiolite cours n'est pas inclus في ال concours، صار خطره وحده جابوا عليه deux QCM في début تاع clinique وما تحتاجش انك تقرا cours ال bronchiolite باه تجاوبوا، وبالتالي ما هو عنده حتى معنى. L'asthme bronchiolite ما عندها حتى معنى. OK pour ال pédiatrie. Oui حكيم، حكيم، concernant la série Q، هذاك ال fichier اللي بعثت لي فيه les modules كامل ولا فيه module واحد؟ هو فيه les modules كامل حكيمه، les liens تاع les modules كامل. D'accord، راني من بعد ن partager parce que قاعدين يسقسيوني على la série Q، من بعد ن partager في la page. La page. حكيمه، انت زعاودي vérifier le lien، الا كان لقيتيه ناقص نعاود نبعث لك le lien اللي كامل و partager. D'accord. سقساني قالت لي ال méningite في ال pédiatrie مدوها déjà. انا حنقول لكم على ال méningite لانه ما عندناش خصوصية في ال pédiatrie، ال méningite كامل كي بعضها، لان ال méningite اصلا في ال pédiatrie نحكيو عليها في l'infection. الحكيمه، بالنسبة لي سقساتنا هذه عندنا ال méningite اكيد cours très important نهضر عليه. جابوه عند l'enfant تا قلت بلي pédiatrie، non، ماهوش pédiatrie، infection. نمشيو l'infection مادام قالت لنا على ال méningite الحكيمة هذه. بالنسبة l'infection، شوفوا الحكامه، هنا عندنا كاين des cours لازمك ما تصوتيهمش في l'infection، اساسيين جدا وجاو في ال concours بزاف. بالنسبة l'infection الحكماء، عندنا les cours تاعنا واش هما؟ كاين les cours اللي من ال cycle، كاين les cours اللي ماهوش من ال cycle. بالنسبة la fièvre typhoïde، la fièvre typhoïde ال cours تاع série Q هو الوحيد. ال fièvre ماشي هو الوحيد، مازال معاه واحد. ال fièvre typhoïde نلقاهم série Q. شوف، ال fièvre typhoïde، la rougeole وال zona، ثلاثة هادو. ال fièvre typhoïde، la rougeole وال zona، هادو في ثلاثة نلقاهم série Q. Fièvre typhoïde، la rougeole وال zona، في ثلاثة نلقاهم série Q، ال zona، rougeole وال fièvre typhoïde. علاه؟ لانه ال détail اللي فيهم ما كانش في الاخر. ال zona détaillé لك les formes cliniques و les complications بعد اللي يقعدوا كيما les douleurs وكذا. ال fièvre typhoïde يقسم لك les septennats 1 و 2 و 3 و les خصائص تاع chaque septennat sur plan clinique، biologique et évolution. وكيف كيف بالنسبة la rougeole. بالنسبة les autres cours واش عندنا؟ عندنا ال kala-azar، leishmaniose. Leishmaniose نتوما ملزمين باه تقراو leishmaniose chez l'adulte au cours وحده، وال leishmaniose de l'enfant وحده، وكاين leishmaniose de l'enfant cours وحده مستقل في ال pédiatrie، تفاهمين؟ Leishmaniose اذا les cours تاع ال cycle في زوج، تاع l'adulte تلقاوه في l'infection، وال leishmaniose de l'enfant تزيدوه في ال pédiatrie وتقراوه الحكامه parce que سقساو عليه 3 fois، في ثلاث مناسبات او اكثر سقساو على leishmaniose de l'enfant. انا نشفع على deux fois، mais ممكن يكونوا 3 و 4 fois plus. وبالتالي leishmaniose de l'enfant وحده و leishmaniose l'adulte وحده تلقاهم في زوج الحكامه، مع انه تابع quoi؟ تابع l'infection، لكن نزيدو leishmaniose de l'enfant بالنسبة لل pédiatrie. بالنسبة في l'infection تانيك عندنا ال cours تاع ال méningite. كاين ال méningite، هما حاطين ال méningite purulente هي الاساسيه، حنا اللي تهمنا ال méningite purulente. Est-ce que نطلع ال méningite allergique claire؟ لازمك تطلع عليها، mais الاساس هو ال méningite purulente. ال cours تاع ال cycle تاعكم تاع l'infection وتاع كل عام اكيد مليح، كاين تاع مسيو فيلاليو مليح وكاين تاع مسيو سيغنيو مليح. هز cours تاع ال méningite تاع ال cycle بقاه، لانه les cours تاع ال méningite اللي كاينين تاعكم كامل presque كلهم ملاح. هذه بالنسبة لل méningite purulente ولا méningite allergique claire. اللي يهمكم نتوما c'est ال purulente. قلت الحكيمة méningite chez l'enfant déjà جابوها اكيد. ال méningite à méningocoque يعني شكا clinique جات في سنة 2018، جابوا méningite à méningocoque chez l'enfant، ويقدر يجيب لك ال méningite chez l'adulte، بصح beaucoup plus كان يجيبوها فيها في un enfant. Par exemple méningite à méningocoque هذه fréquent parce que c'est une urgence vitale، ويجيبوا ال méningite à pneumocoque parce que عندها الخصوصية تاع تخلي des signes et des complications كيما la surdité et les abcès cérébraux. هذه على جال هذه يجيبوا ال méningite à pneumocoque et méningocoque، وفي زوج des méningites purulentes. تركزوا نتوما على ال méningite purulente. Méningite à liquide clair طلعوا عليه خفافي فقط لانه ليس cours اساسي بالنسبة لكم نتوما. ال cours اللي بعدو الحكماء ال septicémie à PJN. كاين واحد ال cours تاع ال cycle فيه 5 pages، هذاك هو اللي تشوفوه مليح. كاين d'autres cours ملاح، لكن ال cours تاع 5 pages هذاك هايل، ال septicémie à PJN. يبقى لنا ال paludisme. ال paludisme مقسم الى جزئين، ال paludisme cliniquement، la clinique والمقدمة تاعو، définition، les formes cliniques et tableau clinique تلقاوه من ال cycle. و la partie تاع ال traitement تاع ال paludisme، انا جاي للكوفيد، وال partie تاع ال paludisme تزيدوها تاع ال traitement تزيدوها من ال série Q. Parce que في ال série Q يهضر مع les médicaments اللي نستعملهم في ال traitement تاع ال paludisme و les effets secondaires et les complications تاع les traitements، وهذو سقساو عليهم بزاف. اذا ال paludisme شنو نلقاو ال cours كامل من ال série Q، من ال paludisme نلقاو ال cours كامل من ال cycle، ونزيدو ون partir تاع ال traitement و quelques caractéristiques تاع les formes cliniques نهزوهم من ال série Q. اذا ال cours باه تخدم لنا مليح، نهزو ال cours تاع ال cycle، نزيدو في les formes cliniques تاع ال paludisme شوية معلومات من ال série Q، واما ال partie تاع ال traitement نلقاوها كامل تاع ال série Q. ما تخلطوش في ال paludisme. نعاود، نلقاو ال partie clinique تاعو من ال cycle وال partie traitement من ال série Q، بصح في les formes cliniques نزيدو شوية من ال série Q. هذه بالنسبة لل paludisme. بالنسبة لل poliomyélite aiguë، هذا السؤال جاو عليه من قبل ثلاث اسئلة في ال concours de résidanat في 10 ans، les derniers 10 ans. تهزو cours من الانترنت، اي cours، انا هزيت cours من الانترنت وشتو. كاين ال cours تاع ال Maroc تاع ال faculté، soit تاع فاس ومليح ويساعدنا حنايا، و soit ال cours تاع كازابلانكا تاع الدار البيضاء، كليه تاع كازابلانكا تانيك مليح. في زوج ملاح تاع ال Maroc تلقاوه موجود على الانترنت، فيه 3 pages تاع la poliomyélite aiguë. قالت الحكيمة زيدوا الكوفيد ولا ما نزيدوش؟ زيدوا الكوفيد. وانا وعندي كنت من الناس اللي participaw في l'écriture تاع ال guide تاع الكوفيد اللي استعملناه في ال CHU de Constantine. انا عندي cours تاع الكوفيد، cours typique بالنسبة لكم باه تقراو منه المعلومات يسقسيكم عليها في ال concours de résidanat. اكيد راح يسقسيكم على الكوفيد في ال concours de résidanat، ما فيهاش كلام. تاع l'infection راح نحطو quelques questions على الكوفيد. انني عندي cours référentiel اللي عطاوه les profs على جال باه يشوفوه الناس اللي راح يعقبوا ال concours باه يجاوبوا منه. نمدو للحكيمه sous forme de PDF تحط لكم في la page ولا تباسيه للجماعة كامل اللي يحتاجوه يعقبوا به ال concours. هادو بالنسبة ل l'infection. Les QCM، بالنسبة لل QCM تاع كيما My QCM وقليل على كل حال ما فيهش بزاف، تحلوا من My QCM وتحلوا من l'hyper QCM، My QCM و l'hyper QCM وال QCM de cycle وال QCM de concours de résidanat. متفاهمين بالنسبة ل l'infection؟ حكيم، concernant l'hépatite، تما نقراوها في la partie تاع ال gastro، ما نعاودوهاش في l'infection؟ راني جايك. بالنسبة l'hépatite تلقاو la partie تاع ال gastro اللي يحكي على l'hépatite chronique، و l'infection يحكي على l'hépatite aiguë، وبالتالي l'hépatite chronique تلقاوها من الكتاب ومنجل في ال gastro، و l'hépatite aiguë تلقاوها من ال KB ECN في ال cours تاع في الاخر في ال partie تاع l'infection، ولا تلقاوها من ال cours تاع ال cycle. لكن انا بالنسبة ليا l'hépatite virale aiguë اللي هي l'hépatite virale عموما اللي يحكيو عليها هكذا، هذه من في l'infection تلقاوها من KB. اما l'hépatite chronique اللي يحكيو عليها في ال gastro تلقاهم تاع الدكتور بومنجل. قلت الحكيمة ال VIH بالنسبة ليا cours ليس اساسي، posaw عليه deux QCM، تحدى اي واحد من 2010 ل 2020 deux QCM برك على ال VIH، معلومات عامة معليش، اما بتلقاه ك cours مستقل ما عنده حتى معنى. كاش ما كاين des questions على الحكاية هذه تاع l'infection؟ Non. مفهومه الحكاية؟ Oui مفروزه. باينة الحكامه. بتكون على بالكم les sources هادو اي هي l'étape la plus difficile، ومن بعد تجي l'étape ال deuxième difficile اللي نحكي عليها بعد ما نخلص les sources. انا نخلص نقول لكم عليها. اما les sources هادو بزاف ناس يبداو ال concours تاعهم ومن بعد يبطل، لان تلاقى صاحبتها وتقول لها بلي نقام ال cours تاعي هذا من البلاصة الفلانية، والخاص تقول لها من البلاصة الفلانية، والخاص تقول لها posa QCM عليها، وكاين في ال cours كاين الاجابة تاعو في ال cours اللي نقام منه انايا. لكن هذه اتفقوا عليها الناس كامل العقلاء بلي هذو هما les sources المهمين بعد étude statistique طويلة وتعب بزاف الحكامه. انا تعبت بزاف، درناها من 2010 2016 وكملناها l'étude statistique في 2017 2018 2019 و 2020، شفنا كلش واش جا واش ما جاش، علاه جابوه، وقتاش جا، قداه العدد، قداه le nombre، واش هو الترتيب تاع اللي كيف كيجيبوا فيه كلش. وهذا هما les sources الحكيم تحكمهم تكراسي انت الاول في قسنطينه لو كان تكون انسان عندك la volonté وتكون منظم في حوالك. بالنسبة لل module اللي بعدو باه نخلصوا، لانه module médical طوال بزاف، la pneumologie، pneumo. بالنسبة لل pneumo الحكماء، حنايا عندنا les cours الاساسيين. واش هما؟ كاين des cours اساسيين وكاين des cours شوية شوية. الاول ال cours الاساسي هو tuberculose et traitement. ال tuberculose فيها des formes، فيها ال miliaire forme وحدها، فيها tuberculose extrapulmonaire وحدها. المهم tuberculose تلقاها كامل، tuberculose plus traitement اللي هو ال plan national de lutte contre la tuberculose. هذو هي ال pneumo كامل الحكماء ام les cours cycle، تسمى بما كان له نقعد نمشي ونجي. ال pneumo كلها cours تاع ال cycle تاع مسيو مقراني هاي voilà، هو تاعو ال meilleur هما تاعو، مع انه دابا اللي فيه اشكال بالنسبة للطلبة الحكاية هذه، لكن les cours المخيرين تاع مسيو دكتور مقران تاع ال pneumo فيها الاساسيين هما tuberculose plus traitement، pleurésie وال pneumothorax، هادو اللي يسقسيو عليهم بزاف. ثم اقل اهمية l'asthme، l'état mal l'état mal asthmatique، l'insuffisance respiratoire. بصح نتوما واش يهمكم بالنسبة لكم؟ les cours تاع ال pneumo كلهم تاع ال cycle تاع مسيو مقران، هذو هما المخيرين. تاع les autres non، ناقصين بزاف تاع مسيو مقران. وكي تروح تمشي les concours de résidanat تلقى روحك بلي تقدر تجاوب على les QCM تاع ال concours de résidanat انطلاقا من les cours تاع مسيو مقران، مع انكم تزيدوا شوية معلومات على la pleurésie هذيك claire و purulente ثاني كيف كيف كيما ال méningite. ال pleurésie تزيدوا معلومات من ال CRQ parce que فيها واحد ال détail تاع quelques informations تزيدوهم كي تهز cours، تعرف الشيء ناقص تزيدو في ال cours وخلاص. اما les autres cours كامل ماهم جايين من تاع دكتور مقران. بالنسبة les QCM تاع هادو هما QCM تاع my QCM تاع ال cycle وتاع ال concours de résidanat. هذا واش كاين بالنسبة لل pneumo، لانه les pas QCM ولا ال résidanat en poche ولا les autres sources اما يشبهوش خلاص الحكاية تاعنا حنايا تاع ال pneumo، لانهم ما يسقسيوش على ال tuberculose و les autres cours ماهمش اساسيين في les QCM اللي موجودين في les sources هادو. بالنسبة لل pneumo باينة، لانه ال cours ال module كامل باين في، لانه même source في ال module كامل الحقيقة. بين الحكيمة. حكيم، كاين اللي يسقسيك على l'asthme. هي على l'asthme اللي قاعد نقول لكم، لقيت الحكيمة l'asthme بالنسبة لل pédiat هاي وبالنسبة لل pneumo. هي بالنسبة ل l'asthme pédiatrie و pneumo. بالنسبة لل pédiatrie كم تلقاو ال cours تاع ال cycle، مع انه ماهوش cours اساسي بزاف، قالت كم طاحوا deux fois على بالي جا عليهم QCM وزوج. تلقى l'asthme تاع l'enfant بالنسبة لل pédiatrie، بالنسبة ل l'asthme تاع ال pneumo تلقاه sauf résumé خفيف عليه، تخدم résumé، تحفظ classification وتلقى résumé تاع ال traitement تاع chaque stade، كاين léger، moyen et sévère. انت تبازي ماشي diagnostic ولا حاجة خلاف. في l'asthme تاع ال pneumo تختصر ال cours، تقالو في زوج حوايج، les classifications، ال prise en charge تاع chaque stade في l'asthme. سقسات الحكيمة على البي بي سي يو، البي بي سي يو البانكو بنوموباثي كرونيك اوبستريكتيف. هذا ال BPCO fait partie يقدر تحطو في l'insuffisance respiratoire، لكن ال BPCO ك cours مستقل. انايا شخصيا وشت في ال concours de résidanat سقساو عليه deux fois. ال BPCO résumé وخلاص، لكن لحقت به، الا ما لحقتش به خطيك منه. لكن الاساسيين pleurésie، pneumothorax و tuberculose. متفقين الحكماء؟ oui حكيم. باش ما كاين اشكال، حاجة ما قنعتكمش والله قولوا لي في les commentaires، سهل الحكماء ان شاء الله. بالنسبة les cours تاع l'hémato، hémato ماشي ال rhumato، ال hémato. l'hémato الحكماء خلينا نقسمهم الى اجزاء. بالنسبة les syndromes myéloprolifératifs، leucémie lymphoïde chronique وال leucémie myéloïde chronique وال leucémie وال lymphome وال splénomégalie، هادو كامل les cours المليح تاعهم هما les cours تاع ال CRQ. قلنا ال syndrome myéloprolifératif 1 و 2 اللي هما leucémie lymphoïde chronique، leucémie myéloïde chronique، lymphome، leucémie aiguë و splénomégalie. Leucémie aiguë، splénomégalie، lymphome، leucémie lymphoïde chronique، leucémie myéloïde chronique. Et leucémie myéloïde aiguë، leucémie lymphoïde aiguë، هذه هضرناها في leucémie aiguë. اذا les leucémies aiguës et les leucémies chroniques plus splénomégalie، نزيدو لهم les lymphomes. هادو ال cours تاع ال CRQ. هو تقول تاع ال cycle ملاح، اللي معاك ال cycle ملاح، بصح حتى ال cycle يخليوك انك ما تراكش المعلومة الاساسيه، وبالتالي هادو تاع les maths اقرا ال série Q تجاوب جميع الاسئله، اللي هي leucémie chronique، leucémie aiguë، splénomégalie surtout ال physiologie تاعها، و lymphome، soit lymphome malano-hodgkinien ولا lymphome de Hodgkin، في زوج. Les autres cours اللي هما l'anémie ferriprive و l'anémie mégaloblastique و l'anémie hémolytique وال drépanocytose وال thalassémie وال purpura، هادو كامل ال cours تاع ال cycle. تقول لي وين ال cours تاع ال cycle؟ انا شفت تاع العام تاعنا وبعدو ال quatre كامل ملاح، كامل ما فيهمش اشكال، كامل presque معاودين، وبالتالي les QCM تاع اللي تقدر تجاوبهم من les QCM تاع ال cycle كامل تقدر تجاوبهم. بالنسبة لل concours résidanat تبعتهم بالكل cours و chaque QCM واش جا عليه. بالنسبة لينا حنايا ال cours تاع les cours تاع les maths جزئين: thalassémie، drépanocytose، anémie hémolytique، anémie mégaloblastique، l'anémie ferriprive، هادو من QCM تاع ال cycle، من ال cours تاع ال cycle. وبالنسبة لنا وال purpura، بالنسبة لنا splénomégalie، leucémie aiguë، lymphome et les leucémies chroniques، هادو كامل من ال série Q. بالنسبة les QCM عندكم ال source تاع ماي QCM، ماي QCM، عندكم ال source تاع l'hyper QCM، مهمة جدا هذه، ماي QCM، hyper QCM، ال QCM تاع ال cycle وال QCM تاع ال concours de résidanat. هذه بالنسبة les maths. يقول لي واحد واش هما les cours المهمين؟ les cours اللي مهمين بالنسبة لكم نتوما les anémies ferriprives mégaloblastiques، الحاجة الاولى. ال cours الثاني اللي يهمكم drépanocytose، thalassémie. ال cours الثالث les lymphomes، وال cours ال quatrième les leucémies surtout chroniques، اهم l'aiguë، les leucémies chroniques، les lymphomes، drépanocytose، thalassémie et les anémies soit ferriprives ولا mégaloblastiques، parce que جا بزاف عليهم في ال QCM في ال concours de résidanat. قالت الحكيمة c'est quoi l'hyper QCM؟ L'hyper QCM هذا راهو كتاب مخدوم sous forme de PDF وفيه des QCM ملاح، والاجابة تاعو بصح فيها مليحة، الاجابة تاعو يعطيك ال commentaire علاه كوشينا وعلاه ما كوشيناش. وهذا l'hyper QCM موجود عندي ونبعثو للحكيمه ب le lien تاعو في ال Drive وتحطوه لكم اليوم باذن الله. نص ساعة. فهمتني الحكيمة؟ هذه l'hyper QCM. بالنسبة les maths كاش ما عندكم سؤال؟ حكيمة؟ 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 ما كانش des questions حكيم. اختفيتي. معليش. Connexion، problème de connexion. Pardon. الحكيمة مازالت لي بالك حسب العلم تاعي l'uro néphro médical و sixième année، هذا ما كان. Oui حكيم، normalement هادو برك، اني ما عنديش ال programme بصح normalement هادو برك. انا شفت جبت l'uro néphro sixième année باه نرجعوا la méthode وتكون la séance مفيدة ومليحه. بالنسبة l'uro néphro يا جماعة كاين les cours exclus، كي نوصل l'uro néphro نلقاو بلي كاين des cours exclus. كاين شوفوا الحكماء، كاين حكماء ما يبنوش مبدا exclu، هذا ما يمنوش به. اللي ما يمنش بمبدا exclu هذا ممكن ينجح لكن ال classement يتهلك فيه. كانوا معنا حنايا واحد الخمسة ولا ستة، هما الغالبية تاعهم بنات على كل حسب المشفى. نعتنهم قلت لهم بلي لازم تكونوا تمنوا بمبدا la pratique اللي موجودة في ال concours. انا ضك en tant qu'assistant نوارال لو كان نجي ن poser les questions ويعطيوني الحق باه ن poser les questions، راني جاي la rhumato صحيت الحكيم هاي والله. لو كان نجي ن poser les questions والله يعطوني باه ن poser la question، واش نلقى؟ نلقى روحي باللي ملزم oral ندير لك cas clinique على ال dyspnée laryngée، وندير لك cas clinique على l'épistaxis، وندير لك cas clinique على ال cancer de larynx، لاني ملزم، لانه هذوما les fréquents اللي يشوفهم دائما. غدوه في les néphro تقول لي واش لازم نقراو؟ ها نقول لك واش لازم تقرا. الشيء الخايب ما تقراش، ما عنده حتى معنى وما تستفيد منه والو وما يجيكش في ال concours. اللي واش تقراو نتوما؟ تقراو بالنسبة لنا حنايا l'insuffisance rénale chronique، ال cours اللي مهم تاع ال cycle تاع 2015 2016، وفيه 10 pages، 10، فيه 10 pages، 10. هذا l'insuffisance rénale chronique. l'insuffisance rénale aiguë تقراو ال cours تاع ال cycle، كاين تاع ال cycle والله تاع ال module تاع les urgences، في زوج ملاح. هذا بالنسبة l'insuffisance rénale aiguë. وبالنسبة syndrome néphrotique، syndrome néphrotique ال cours تاع ال cycle، ال syndrome néphritique، ال syndrome néphritique ال cours تاع ال cycle اللي فيه 4 pages والعنوان تاعو مكتوب بالموف، تلقاه مكتوب بالموف والله مش بال mauve، بال bleu، ال bleu ciel. هذاك ال cours فيه 4 pages. تقول لي على هذا بالذات؟ لانه هذا من les anciens cours بالك 2015 2016 ولا cours فيه ال détail هاي تاع ال syndrome néphritique اللي هي GIANA، يسميوها GIANA، GIANA ولا ال syndrome néphritique. ال syndrome néphrotique من cours ال cycle اي cours، parce que كامل يشبه بعضهم بالنسبة لل syndrome néphrotique، بصح néphritique ال cours اللي مكتوب بال bleu ciel تاعو العنوان فيه 4 pages. وعندك من l'insuffisance rénale aiguë تلقاه soit تاع ال cycle soit تاع les urgences، و l'insuffisance rénale chronique اللي فيه 10 pages لانه فيه ال détail تاع la conduite à tenir و les complications، les signes directs و indirects l'insuffisance rénale chronique. Les autres cours exclus، ما عندهم حتى معنى. Les sources de QCM عندك من ال My QCM، عندك من QCM de cycle، عندك من l'hyper QCM، وعندك من ال QCM تاع ال concours de résidanat. My QCM، ال cycle، l'hyper QCM و QCM تاع ال concours de résidanat. هذا بالنسبة les néphro. كاش ما كاين سؤال الحكيمات والحكماء؟ Non حكيم، ما كانش. Les autres exclus، يعني ن baser عليها اللي يتبع هذه الحكايات او ما يديش ال concours، ما يكلاسيش من الاوائل. بالنسبة la rhumato، la rhumato عندنا حنا ال cours تاعنا اللي يهمنا هو ال polyarthrite rhumatoïde. بالنسبة لل cours تاع ال polyarthrite تلقاو ال cours تاع ال série Q هو ال meilleur اللي فيه les signes radiologiques، cliniques، biologiques، les anticorps لازم ندوزيوهم، les tests immunologiques، l'évolution، les complications، prise en charge à moyen terme et à long terme. ما كانش détail كيما في ال concours تاع série Q. الحكيمة قالت لي الحكيم les glomérulo-pathies، لا باين الحكيمة نشتم بقى نشوف فيهم في ال concours باللي جاو تقايم الحكيمة ال cours كامل يتملى دماغك وما تقدرش تجاوبي la question اللي جات عليك، وبالتالي les glomérulopathies interstitielles وال détail تاعهم ما عنده حتى معنى. الحكيمة cours exclu من ال concours. متفاهمين؟ الحكيمة؟ Oui حكيمة نسمع فيك. OK. بالنسبة انا شوية شي ساعات نكون عنيف على جال l'exclu. دوك حكيم بصح ما يامنوش بلي exclu بعد حنا البنات. على بالي، لانه انا قلتها من قبل، البنات عاطفيين مع كلش حتى مع ال concours، وكي تغلبك العاطفة في ال concours تقول انا ما يهنينيش بالي انني نخلي ال glomérulopathie ونحط دماغي على المخدة في الليل، اي ممكن تجي ال glomérulopathie. نعطيك معادلة باك تفهموا الحكاية هذه مليح قبل ما نكمل les sources. les classes الاولى جماعة او يجيب 15 la moyenne، supposons نقولوا 15 la moyenne، هذا الاول، ونقولوا دا 15 في ال biologie، 15 في ال médical، 15 في ال chirurgie. كي تجيب 15 في ال médical، 15 في ال biologie، 15 في ال chirurgie، ال moyenne تاعك تكون 15. فهموا معايا الحكاية هذه مليح، يعني تضيع 5 نقط في ال médical. كي نحسبوها بال 0.2 على ال QCM الواحد، 0.2 على ال QCM واحد في 100 QCM تجينا 20 نقطه. كي يضيع هو 5 points، يعني يضيع 25 QCM في ال médical، وضيع 25 في ال biologie، وضيع 25 في ال chirurgie، يعني ما جاوبش على 75 سؤال، ولا 75 سؤال جاوب عليها غلط، وجاب 225 سؤال من اصل 300 صحاح، و classa الاول، يعني غلط في 75. هذيك 75 واش فيها؟ فيها الشيء اللي نسى عليه، وفيها الشيء اللي استثنائي اللي ممكن يجي منا ولا منا. تلقى كيما قالوا glomérulopathie، يروح هو يجيب لك maladie de Berger، ما تسمعيش خاص بها، يجيب لك maladie de Stewart، maladie de Wilson، maladie de Weil، هادو يجي يحطهم لك، syringomyélie، هادو كامل يحطهم لك. يسقسيك على les colobomes rétiniens، يسقسيك الحوايج وانت تتبع في هادو كامل، محال تخلص ال concours. فهمتيني القاعدة تاعهم؟ oui حكيم. قنعتيني 50% فقط. مازال عندي شي توسويس. لكم انت علينا، انت كي تجي نتفاهموا انا وياك في ال service نحي لك التوسويس اللي بقى. باذن الله. de façon directe ونعطيك المقترحات، وانا المقترح تاعنا proposer هم عليك على جال باه نحيو التوسويس les autres. انت الحكيمة وسهلة، بصح الباقية باه نحي التوسويس عندي méthode تاعي كيف نحي التوسويس ونثبت لهم. ننظموا حصة مع بعضنا، حصة لا فيها نص ساعة فقط، لاش تكون ماهيش بالتنظيم اللي موافقين نتعاملوا به. حصة خاصة بالوسواس تاع concours de résidanat، كيف نزيل الوسواس خلال التحضير ل concours de résidanat وكيف نقضي عليه، لان الوسواس هو اخطر عنصر موجود بالنسبة لل concours. كاين زوج حوايج، الوسواس والكذب. bonne idée حكيم، والله دير مزية فينا. parce que نحتاج قالت الوسواس الاخر، نحتاج واحد les photos نديرو ن partager و، نحتاج ن partager الحكيمة في الحصة تاع التوسويس. نحتاج لازم يكون عندي ال partage، واحد ال fichier بديت نوجد فيه، بصح ماشي خدمت منه واحد 20% فقط، حنخدم منه 100%، ماهوش طويل. نديرو des présentations خاصة بالتوسويس والادلة الموافق المضادة للتوسويس هذا، اللي تثبت بلي هذا التوسويس ما عنده حتى معنى، وباللي كاين توسويس عنده معنى. متفقين الحكيمة؟ ان شاء الله باذن الله. و c'est la première fois اللي ممكن تصاف للجزائر كامل حصة خاصة بالتوسويس في ال concours. اي c'est pratique، ما تحتاجش وقت، نص ساعة 30 دقيقة تكفينا باه نقضيو على الحكاية هذه. دليله انا جيت من كليه تاع سطيف، لولا هذا الثقة بالنفس والاعتقاد الجازم المنطلق من اشياء واقعية موجودة في ال concours، شتها بعيني بعد ما خدمت احصاءات دقيقة تكلفتني بالوقت تاعي 2 mois، والميكرو قدامي وانا نحسب قداه جا وقتاش جا علاه جا واش جابو، باه وصلت الى نتائج تطبيقية. زدت هذه النتائج التطبيقية اكدتها في 2017 2018 2019. وبالتالي كي نقول لك حاجة خطيك منها، الحكمة ما مبنياش على tendance psychique عندي، مبنية على ادلة علمية تقول لك خليك من هذا وقع هذا باه تنجح في ال concours. وحندير حصة ان شاء الله خاصة بالحكاية هذه، فيها détails تاع نص ساعة ولا 45 دقيقة تكون efficace بزاف. نمشيو لل sixième année الحكماء ونختصرهم في ال sixième année لانه ال rhumato polyarthrite rhumatoïde seulement. انا بالنسبة ليا ال polyarthrite rhumatoïde، سقساني الجماعة قالوا لي الحكيم بالنسبة l'ASPIA، فهمتي الحكيمة؟ oui حكيم. سقساني على l'ASPIA spondyloarthrite ankylosante. هادو انا قلت لهم الحكماء اللي قاعد يشوف منها معلومات خفيفة يشوف، ما يشوفش ما عندها حتى معنى. ال polyarthrite rhumatoïde وحداها، وهذا هو اللي كيف يسميوه l'ancien programme اللي هو اساسي، وما تبعي الاسئلة تلقى سقساو سؤال واحد على l'ASPIA من قبل. بكا رجعنا الحكيمة la neuro، الحكمة زيدو لازمكم تقراو الكوت على SLA SLA sclérose latérale amyotrophique ال SLA. هذا ال cours لازم تقراوه تاع ال cycle اللي فيه 3 pages، parce que سقساو على SLA واحد 4 5 fois. زيدوه في la neurologie. متفقين الحكماء؟ oui حكيم، دوكا نحكي على ال sixième année. sixième année قبل ما نحل la méthode ونخلصو. Sixième année, enfin les cours sixième année اكيد كلهم presque من ال cycle، الا واحد الحاجة نعلق عليها ولا زوج فقط. بالنسبة ل l'oral اللي هي spécialité تاعي، عندكم angine، OMA، épistaxis، angine تاع الدكتور شاوش، angine تاع الدكتور شاوش، مسيو شاوش، اللي هو قاعد يقدم فيه الدكتور بالمشعي، بصح هو في الاساس تاعو تاع مسيو شاوش. L'épistaxis، l'OMA، ال vertige، ال masse cervicale، هما des cours تاع ال cycle، بصح كاين les cours ملاح ماشي ملاح. Le lien تاع هادو تاع l'oral، l'angine تاع مسيو شاوش، بصح هادو ال quatre انا لميتهم في fichier ونبعثهم العشية الحكيمة تبارطاجيه مع المستوى الصفحة، والله تمدهم لكم ما باش كفاه une fois تمد لكم بها les cours تاع l'oral المهمين الملاح اللي كيما نتوما اللي خياتهم كيما دابا تقاومنا من ال concours وتجاوبوا جميع الاسئلة. متفاهمين الحكيمة؟ Oui حكيم. عم يجيوك العشية الحكيمة فكريني فيهم العشية، يعني كاتبه انا في une feuille. واش نبعث لك؟ نبعث لك le lien تاع ال série Q بعد ما تاكدي بلي الا كان كامل او كامل، ما كاملش نزيد نبعثه لك، ونبعث لك les cours تاع l'oral، ونبعث لك les percussions sous forme de PDF. D'accord حكيم، باذن الله. باذن الله. بالنسبة les cours تاع l'ophtalmo، عندنا 3 cours مهمين خطيك من les autres. عندنا l'œil rouge، l'œil rouge هذا نلقاوه من ال série Q parce que تاع ال cycle في حاله. L'œil rouge نلقاوه من ال série Q parce que فيه les étiologies تاع l'œil rouge مقسمين بتقسيم هايل في ال série Q. ال cours تاع ال glaucome، ال glaucome les formes cliniques تاعو à l'angle fermé، à l'angle ouvert، le glaucome congénital. عندكم يا اما تلقاو تاع الدكتور بالعايبي مليح، بروفيسور بالعايبي، يا اما تاع البروفيسور باكاني ملاك، والله نسيت الاسم تاعو، وتانك تاعو les cours ملاح. لكن في جميع الحالات ال glaucome كي تلقاهم ال cours تاع ال cycle لازمكم تزيدوا له معلومات تلقاوها محطوطة فوقهم كلمة Q من ال série Q. ال cours الاساسي هو تاع ال cycle الحمد لله تاع الدكتور بالعايبي، وتزيدوا له شوية معلومات من ال série Q اللي موجودين ومكتوبه فوقهم Q، تزيدوهم تما في ال cours تاعكم. Trachome هو ال cours تاع اللي موجود في ال cycle وساهل بسيط واضح تاع الدكتور بالعايبي مليح وفيه كلش، ال traitement موجود، les complications وال mode de contamination، tableau clinique، كلش. هذا trachome. ال médecine du travail عندكم cours واحد، ال saturnisme اللي هو ال cours تاع ال cycle، ولازمكم تقراوه لان سقساو عليه وجابوه des cas cliniques. Cours واحد وخلاص، médecine du travail، ال saturnisme، ال saturnisme ولا l'intoxication au plomb. ال médecine légale سقساتي على l'otite séromuqueuse. ودابا الحكيمة l'otite séromuqueuse l'OMCC، حنا بعثت لكم ال résumé تاعها باش تقراو عليهم شوية parce que يسقسيكم ساعات اسئلة شاذة على l'OMCC واسئلة على l'otite séromuqueuse بالنسبة ل l'oral، نبدا حسابي الحكيمة على بالي بهم. Merci beaucoup على الملاحظة. L'otite séromuqueuse المعلومات الاساسية حنبعثهم لكم لانهم نتوما ما كنتش مطالبين في l'otite séromuqueuse ك cours، مطالبين كمعلومات عامة، نبعثها لكم كمعلومات عامة وتمدها لكم الحكيمة على مستوى la page. بالنسبة لل médecine du travail قلنا ال saturnisme، l'intoxication plomb هو اللي يكون الاساسي. بالنسبة لل médecine légale كيف كيف عندنا 3 cours اساسيين بال médecine légale. عندنا diagnostic de la mort وهذا هو الاساس كامل فيهم. Diagnostic de la mort راني جايين بالنسبة لل neurosyndrome myasthénique، راني جاي diagnostic de la mort هذا هو الاساسي فيهم كامل. وال deuxième هو ال certificat médical و cours تاعك اساسي لكن deuxième في ال position من ناحية عدد الاسئلة اللي جاو عليه. والثالث ال responsabilité médicale، لكن اللي يهمونا زوج اساسيين هما ال diagnostic de la mort les signes تاع la mort وال responsable وال certificat médical. واقل اهمية باش تكون لاباك الحكاية هذه responsabilité médicale، هذه اقل اهمية، responsabilité médicale اقل اهمية، الاكثر اهمية diagnostic de la mort وال certificat médical. و cours تاع ال cycle اللي كاينين اي cours مليح. بقى لي ال dermato. في ال dermato les infections sexuellement transmissibles، les IST، les infections sexuellement transmissibles exclus ما عنده حتى معنى. Les infections sexuellement transmissibles نحيهم. يبقى لك deux cours، l'eczéma وال psoriasis. بالنسبة l'examen ال cours تاع ال cycle اللي كاين عندكم تاع العام اللي فات هايل، وتاع اللي قبلو هايل، وتاع 2015 2016 هايل، 2015 2016 هايل، 2018 19 هايل، و 19 20 هايل. ال psoriasis تلقاو ال cours تاعها من ال série Q، l'eczéma من ال cycle وال psoriasis من ال série Q، parce que ال série Q بالنسبة لل psoriasis يفصل لك les formes cliniques وال traitement تاعها. بقات l'épidémiologie. L'épidémiologie اللي يهمكم هي ال cours اللي مهم بزاف اللي سقسيو عليه، هي l'épidémiologie تاع les maladies transmissibles وال cours تاع ال cycle. L'épidémiologie des maladies transmissibles هذا ال cours الوحيد اللي تقراوه وخلاص. Les sources تاع ال QCM تاع هادو كامل هما ال my QCM، l'hyper QCM، QCM de cycle، ال QCM تاع concours de résidanat. Non، droit médical سقساو عليه من قبل deux QCM، خطيك منه. دوك الحكيمة كي توصلي تدخلي في ال concours تعرفي باللي الكلام اللي قاعد نقول لك فيه صحيح، ما عنده حتى مع ال droit médical. قالت لي الحكيمة syndrome myasthénique، ال droit médical ما عنده حتى مع الحكيمة، خطيك منه. Syndrome myasthénique est-ce que نقراو ولا ما نقراوش؟ ال myasthénie سقساو عليها deux QCM من قبل، اللي يكفيه الوقت يزيد شوية عليها، اللي ما يكفيهش ما كان له. واللي حاب يزيد على ال syndrome myasthénique يقرا ال syndrome myasthénique تاع ال série Q، parce que résumé فيه 3 pages برك. اللي حاب يزيد ال syndrome myasthénique مع نفس سقساو عليه deux QCM من قبل في مده 6 سنين ولا 7. هذا اللي سقساتني على ال syndrome myasthénique في la neurologie. متفاهمين الحكيمة؟ Oui حكيم. Normalement اني اجملت les sources اللي لازم تقراو منهم. Oui حكيم هي صح. Normalement ما نسينا والو. مادام ما كانش des questions normalement ما نسيناش. دوك انا ال programme مانيش هزتو معايا، بصح normalement ما نسيناش. هادو هو انا ال programme اللي هاز معايا الحكيمة اللي جبتو دوك، هادو هما كامل ها قدامي، خصنا vérifier. حكينا على كلشي الحكيمة. بقات la méthode. حكيم la méthode اللي عاد تطول فيها المرة الجاية نزيدو séance ونحكيو فيها على stress ونحكيو فيها على مالا نقول لك اميره شوف معايا مليح. La méthode واش نقولوا فيها باش ما تطوليش ونظمي الحصة بالنسبة لكم نتوما، نحكيو فيها المدة تاع ال couche الاول، المدة تاع ال couche الثاني، ال couche الثالث واش نديرو فيه، وكيفاه نتخلصوا من ال stress. هذاك هو نكون انا وجدت quelques fichiers اللي نبارطاجيهم في la fin تاع la séance. D'accord. هي علاش نديرو l'organisation الحد ولا الاثنين si vous avez disponible؟ راني disponible الحكيمة tout le temps. انا شوف كي توصل قضية الحكماء ينجحوا في ال concours، لو كان يقولوا لي تمشي من المالي نمشي من المالي. D'accord. وصل واحد question قال لي لا ما انت ليك هادو ينجحوا ولا ما ينجحوش خليك منهم. قلت شوف، قلت هذا هو المبدا اللي خلانا ما نتقدموش. فتنا حاجة، قدمنا، قمنا فوتنا étude طويلة على ال concours من جميع النواحي، لازم نمدوها للناس باش تستفيد منها وتنجح بها. قالت لي est-ce que عندك les cours anciens تاع ال physiologie cardiaque؟ نحوس كي لهم الحكيمة 90% نلقاهم ونبعثهم عن طريق الحكيمة كي تجيني لل service. نمد الحكيمة des observations تاعي الاخرين بالنسبة للحكايه هذه. Oui حكيم. اي parce que علاه انت من ناحية افضل ندير troisième séance، لانه مازال عندي واحد الكلام نقولو les sources خلاص تفهمنا فيهم. الاشكال تاع الناس او اشكال اولي في les sources، ومن بعد اشكال اكبر بزاف او متعلق بال la méthode كيفاه نتعاملوا خلال العام باه ننجحوا، وكيفاش نحسوا كي نحسوا بالفشله كيفاه نتعاملوا، قداه هزنا الوقت، قداه الوقت في chaque module، وكيفاش نعاود ال module، وكيفاش نعاود l'anapath l'immuno، كيفاش نعاود la chirurgie، est-ce que نخلي ال médical هي ال dernière، est-ce que نخلي la chirurgie هي اللي في الاخر ونشوفها، est-ce que نشوف les thèmes اللي يجيو cas clinique اللي هما 45 thèmes هما الاخرين ونشوفهم، وقتاش نحلو QCM تاع chaque module، est-ce que في البداية حتى نخلص ال module حتى ندير les modules كامل. فاهمه الحكيمة؟ Oui حكيم. Rapide شوية بصح هادو التساؤلات اللي كاينين كامل في دماغ الجماعة اللي المعنيين يعقبوا. بالنسبة للملاحظات حنقول لكم عليه، كاين ثلاث ملاحظات اساسية. شوفوا الحكام، بالنسبة لل concours de résidanat لازم تكونوا فاهمين الحكاية هذه مليح. انا الحكام انا قلتها لهم، لو كان نعاود انا ننجح عليها ماشي انني ذكي، اللي دخل ال concours de résidanat دخلوا la médecine كامل ب 16 و 17، كلكم اذكياء، كلكم عندكم les moyens، كلكم عندكم niveau intellectuel باه تنجحوا. كاين ثلاث حوايج يدمروا الانسان في ال concours de résidanat. اول مشكلة هي la source الغلطة، وانا فدناكم في sources والله يا الحكامه حوسوا واش تحوسوا غير هادو les sources، لو كان تلتزم بهم تكلاسي مع الاوائل. واللي فوتوا معنا concours، انا تلاقيت البارح احصائية كانوا معنا 22، سمعوا معايا مليح، 22 فيهم جماعة بطلوا la préparation، قال لك خلاص العام ما فيهش. 22 نجحوا منهم، انا كنت حاطهم فيها، تلاقيت البارح زوج 22، 22 الحكماء نجحوا منهم 20، زوج ما نجحوش بانهم لاشاو خلاص. اما ال 20 نجحوا فيهم، كاين ناس بزاف كانت ما حباش تعقب، كاين وحايد بت معاهم des gardes جاو حتى لحقوا بيا في spécialité، وانا كنت من الناس اللي نعتلهم ولحقوا بيا في spécialité تاعي وفي d'autres spécialités معنا، لا لانهم سمعوا الكلام، التزموا ب les sources وقعوا خلال العام. الحاجة الاولى les sources، الحمد لله فكينا المشكل هذا. الحاجة الثانية الحكماء، اي الاشكال تاعكم تعتقدوا بلي راح يعقبوا بزاف ينجحوا بزاف، ام الغالبية اللي راح يعقبوا معاكم بزاف منهم يفشلوا، بزاف منهم يبطلوا. لو كان نسقسي اي واحد بدا ي préparer ال concours نقول له كيف، يقول الحكيم ساعات نشوف هنا، ساعات نشوف ليه، ساعات نلقى ال module الفلاني نفحات، ايامات ما نلقاش طول، وبالتالي هذا مهدد بانه ما يديش. الحاجة الثالثه، attention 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 الحكماء من الكذب، les collègues الغالب الله غالب. حنا كنا نقولوا الناس كامل ان شاء الله تنجح، لانه هذه منافسه يفصل فيها التعب وفيها المكتوب الله عز وجل وفيها ال méthode الصحيحة. بصح الناس اللي يكذبوا عليكم يقول لك انا ما بديتش، انا ما كانش، انا وكذا، حتى كاين اللي ينجح ويكذب على الناس، يضخم الانجاز باه انت تفشل وما تديش. انا اللي عقبت الانجاز، انا لا اضخم الانجاز، الانجاز طبيعي وبسيط واي واحد يقدر يدي ال concours de résidanat لو كان يلتزم ويكلاسي خير من اللي كلاسيت انايا 14، يكلاسي 6 و5 و2 و1، le premier le deuxième le troisième. علاه؟ لانك انت الانسان ماهوش هو la référence، لانه القضية واضحة. بالملخص المفيد، sources واضحين، méthode صحيحه، تنجح وتكلاسي في concours ودير spécialité اللي حابها نتايا. هادو هما القواعد الاساسية. ما تسمعش الناس بزاف، لانك خلال ال préparation يجيك وين تفشل، تلقى روحك قاعد تنسى، تلقى بلي الناس يقول لك هذه source ماشي هادو هما، انا بديت من la source الفلانية، انا بديت من la source الفلانية. انا كنت نخلص بهذه القصة، كنت في تاعي l'internat très chargé، نقول لك très chargé على بالي واش قاعد نقول، pédiatrie و réa médicale و déchocage كل يوم، ونروح من العشية ميت بالعيا، بصح la volonté كانت في دماغي. انا طبيب وصلت 7 سنين، مازالت خطوة واحده، لازمني ننجح في ال concours، المستقبل يولي واضح، نجيب قيمه، نجيب الناحية المادية ونجيب تكوين متخصص ونخرج لاباس عليا. فكنت دائما هكذا، كانوا يجيو نشوف les collègues معايا ممكن يخرجوا من المكتبة مفيدين les services تاعهم، كاين معنا حنا مفيدين quatre services، مع ذلك ما كنتش نفشل، لانه المبدا كان تاعي في دماغي صحيح. والحمد لله وفق الله عز وجل كلاسيت 14، وعطينا المبدا هذا الناس اللي بعدنا كلاساو، انا عطيت المبدا كلاساو زوج وثلاثة وخمسة وثمانية و20 و22 و25 كلهم. كانت معنا وحده مثال حي، كانت معايا سمعت الكلام، عاونتها انايا على كل حال كي كنت نعقبها قبل ما نكتسب l'expérience خلاف، عاونتها، كانت مكلاسيه بالك واحد 450 في ال cursus، كلاسات 30 في ال concours de résidanat، وما بداتش في الوقت اللي لازم تبدا فيه، لانها سمعت les conseils والتزمت بهم، وهي الان gynécologue. والله يوفقكم ان شاء الله. سامحونا لا كاش ما كنا vitesse شوية والله كاش ما مديناش، انا essayé نمد à fond، نمد من قلبي ال maximum، نمد لكم l'expérience اللي كانت après une étude طويلة ودات وقت من وقتي بزاف، لكن الحمد لله فدنا بها وما زلنا نزيدو نفيد بها ان شاء الله. ومن بعد تولي نتوما هما les sources، نتوما اللي تمدوا les sources، نتوما اللي توجهوا، نتوما اللي تقولوا الناس كيف ينجحوا، ويكمل الخير في الطب كامل ان شاء الله، ونشوفكم اطباء اختصاصيين في المستقبل، ونجيو حنايا لعندكم باه تمدوا لنا les avis تاعكم concernant des cas في ال cardio وفي ال gynéco وفي l'endocrino وفي ال gastro وفي ال dermato وفي كلش ان شاء الله باذن الله. توليو نتوما des assistants et des maîtres assistants كيما ولينا حنايا. والقضية ماهيش صعيبه، قضية volonté، sources صحيحه، méthode صحيحه، وتنجحوا باذن الله. ونزيدوا ندعيو لكم ان شاء الله في الصلاة، وجاي رمضان نزيدوا ندعيو لكم ان شاء الله، الله يفتح عليكم كل ابواب الخير باه نشوفكم ناجحين. السعادة تاعنا اننا كنشوفكم ناجحين وتفوقتوا بعد ما تعبتوا في العام تاعكم، وتولوا اطباء اختصاصيين باذن الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وشكرا جزيلا لنادي اقاء. انا شرف لي كبير اني نكون مع النادي هذا. نادي متميز، ناس على مستوى عالي من الفكرة، ناس مستوى عالي من الالتزام، ناس مستوى عالي من التنظيم، ناس مستوى عالي من الرقي الذهني. صراحة نحن في الجيل تاعنا ما كانش كاين هذا النوع من الناس، mais ضك الحمد لله كاين في ال club هذا ناس عندهم واحد الدافع على الخير والخدمة المليحه بشكل انا بقيت متعجب منه، ودائما احس بحب خاص للنادي هذا، وباني عندي شرف كبير اني يكون عندي الانتماء واني نشارك ولو بجزء قليل 1 2 3% نمد يد المساعدة للاطباء اللي هما الزملاء تاعي في المهنة، باه يكونوا هما ثاني ناجحين كما نجحت انا لحد الساعة. والله يوفقكم ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شكرا حكيم، بارك الله فيك. نلتقي على خير ان شاء الله. ان شاء الله النصائح هذو كامل. امين الحكيمة، نلتقي على خير ان شاء الله الحكيمة، وبيناتنا موعد ان شاء الله كما تفاهمنا على من اجل اشياء مفيدة ان شاء الله للحكماء كامل باذن الله. هكذا الحكيمة ان شاء الله باذن الله موفقة، وان شاء الله هو رمضان مبارك من اليوم ان شاء الله على الجميع الاطباء تاعنا والزملاء تاعنا كامل. امين يا رب. اختمي الحكيمة. نشكر جميع من حضر وجميع من تفاعل مع الأستاذ. شكرا لكم وبارك الله فيكم على حضوركم. إذا نلتقي يوم الأحد أو الاثنين بإذن الله لإكمال الحصة الأخيرة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.